فالان دير واس السوق أسير ثنوجلو دير هنيو إني علاجي بك إن أن أبون هدي نبرس هذا سفيدا بوسي زبوت كرو سافاني تأبونا ديت سدور نالهجي بيت إلا دور ثيموجي دير ثيموجون صدق خروج إنا ديت سهزية ديد السباجار رو كميكي هبيليان وعمير تسافاني دا أبونا هم نتلدا هرت أكخر خبر دوت سليدا نيجي بيتونجيان هب قديت أبي زيلان تأد زهرو بخر وخالشينجي باخون عمير مدينة ودشانا ماجي تسلك ألت عمير واج أنوجين بيتندل خيريو أورجس صلى الله عليه وسلم أبونا هوجين ديك خوي تشايلن خالشين جبان أورجس تأسقي واج أنا عمير خد أبي العمر تسهي سورة تشيل كون بيكيدل أورجس صلى الله عليه وسلم أبونا يا عمر هوي تشانتي إذا أسقي واج يا عمير من هنيو الشيء واج أرو أبونا هيقنا أورجس صلى الله عليه وسلم هستا نورخ أسير ثنوجي واسست خدو واج أني لن أبونا هس هاب قربو دبارة خالشين دوي الشيخ قريعن بوجب أن أبون هيقنا أورجس صلى الله عليه وسلم الله سنة عنا بات هيجي هال خالشابزي هز نيش سنة سقط أنيج أين أبون عمريتsa خيريو أورجس صلى الله عليه وسلم نقيجي هيقنا بيت عربيته من هنيو الشيء وج أرو أبون أسول ثو دكارو واسست خدواج أنيلان هنجي سوالكي هرس بيتنا هس تنجي أورجس صلى الله عليه وسلم أبونا هجرة يلدا منجي أميتكي سافانجي عدور چونروك أغو نوريدا غوية لوري خارو قريش وراك ألد شوچ إش تنجي دوت سهستا أبيج إش دير نالهجيت أواب هبيزي چي هج الهيمو جروك إنج إلاني ديتس محمد عزي وقنايان سافانيتسا دور نالهجي الهيمو جيت أدروس هدو دوتس دونج عزي قوتي هبيج إش والله الله استور هب قوتي توبايزي تيزي هج أيان هب ساعت عميرتسا أبونا ديتس نعلي هبو لبوغو من الله سو أورغو كينالي يا بيتشاسو أورق نيجت سمون هرسي هون من دوك خيغوريش ترى وحيغون نيجك خيواج إنغون هب قوتي هبو لغو ديدا جي سافاني دك هرقو شيوغو چيوك إنجو دون هنج بوجو هب كينبغو دودا الله سويتوني بك إنالدا دون إسلام الدوا چارو الله سرتسو غيان هيدينغي أبون شهادت بهيزي هبون عميرتسا أورق صلى الله عليه وسلم أصحاب زبزدا أبونا نجرغو واتسستا قرآن جي منسلي هسو أسيرغي نقوي چاي أبون أنت لبلب صنعت محرم متصلو أنت أبلب قويل أورق صلى الله عليه وسلم الحبير قريك أروجت صدق وجهن مسلمة المحمد ويت أنا بنو بكر تخوم سلو عدم زي عدلها بيزي مدينة يودس أنت قويل نخوم منزل الدبوج نجد سلو قرط أبو ربك الدشيجون أصحاب زبز قوقا بكر تخوم سلو عدم زت أديك أنت أنا أصحاب زبز أنت كوتشيج أيضا تشبه برقرق خلدت أورون أنا هز غرق كتارا بوتس جيباتشون أدروس سون راجوناغو أصحاب زبز أسير سنكونا وسالي سمامة أبولو يامامة تلوت سيقان جو أورق لنشارو ملعون مسيلمة الأمر ودريقون أورق صلى الله عليه وسلم عايزين قطعي وقخرو تشيوك أنا سمامة مدينة الدقواتشون بصورة بز مجدي تسلو حبود وخنوك أنا هيو أورق صلى الله عليه وسلم هستايق أنا يا سمامة دور خبر شيبو جيب أون هس جاو هبونا يا محمد دير كينا قلتك بوغو دوت سادون جاني دير قصص بوسيزي چايگيروغو اركن هوني هبورو فليكليس حالو چياسي هبورو فلون هبگي بوكينا دو يگبوت طرف بها ابي هبگي دو يتليان اورق صلى الله عليه وسلم شيبنيگي ابي چوغو نقي انا كي ابي لقويلكي اسقوي واج ان اورق صلى الله عليه وسلم هستهيقنا يا سمامت دور خبر شيبوگيبن سبي ابروجو ابو لبوگو يانق اثانا سمامت دون اركن هوني دوتس أبورا مخ كذي بقولن تيجي نقيس بقول هيدينغو هيقنا أورا صلى الله عليه وسلم هستا يا سمامت دور خبر شي بقولن دودت سبكون أبورا جو أبو لبوجلن هس أبيدو أورا صلى الله عليه وسلم أمر هبونا سمامت ويشان تيان وأصحاب زبد هو حبود السجويشون ويشان تنا علامة الخيرية صلى الله عليه وسلم حلم ثياث أسير هورا سمامت إسلام قبول هبونا هز خيرية وأورق صلى الله عليه وسلم أبونا والله دي رات لدا دور لدا سري خرب همير بك إنجو هنجي دور لدا سخيرية وهمير جهجو والله دي رات لدا دور لدا سري خرب دينجي بك إنجو هنجي دي هبيش خيرية بفنتلو هنيان أدوس نرقي شارل دا سنقي سمامة تسجين ديرجو قامت العمير الشعي بسرمن هرونا بيشاسو أورق صلى الله عليه وسلم دان درق خنيلان هس يمامة الثورات القريش هز بيشيزي هقنا
هلو حسيل ده تو زمان دستن مكة ده رق وكنا تنجي أورا قصة صلى الله عليه وسلم قريش هزو شبهر وجه أنا جدي رتل بيجهن يمام تلو بيتر سمامة دا أبيلن هارزي خلق لقو خريس صلى الله عليه وسلم سمامة دقيق هاغت قانا مكة لو أهوه رتل بيجهن أنت لبلو سمسلو جماد الأول بيشاسو أورا صلى الله عليه وسلم أصحاب زبازو قاقي باتشون حارسة الزايد عيس أبو لباك الدويت أنا هنير بسورة بشامل دسا نقبوس باتشونيب قريش يزو قبيلة وديت أدك أنسانا قبيلة يلي بتأرثي هبو لبوك أنا أورا صلى الله عليه وسلم ياس زينب الرس ربيعة الأبو عسيتسا بسورة بذهب قبيلة يلو كين نبقو قايباك خنا وهلدت صدق روك أراو خراو زبيجي أسيرتن كونا هنيست أورون ورج أراو أبو عس جيوتوني زد أدي وسيان وأورا صلى الله عليه وسلم قبيلة يلو قاينا قتلين هارزي مدينة ودي زينب خواج أنا زينبيتسا أورا صلى الله عليه وسلم هارنا هسيك مكهبين أورا صلى الله عليه وسلم قبيلة يلو قاينا قتلزي بهلين أبدا أصحاب زبز هب سعد كين نبقو قريش يزو قاي أبو عس خين نقوسين أبونا تنجي أبو عس مكة يلدت أدوسنا وبتئر هبزو قجين ديرغو بوجلي هبورب قاي جيتلون إسلام جي قبول هبون مدينة يلدي غوچانا أورا عليه الصلاة والسلام زينب الجي أبو عس الجي مهاري تي هبونا حديبية تلدا قريش يزقون هبورب قوت يلدرقون عمرك هبيج أقوم مدينة ودت أدرس سنكيلكي قريش يزق ختلو ترى بصورة بهز نق ختلز كونجوت يلكي أصحاب زبي هلدا سر هزيروك إنشو أورقس عليه الصلاة والسلام أصحاب زبي عدور ريتشازرونا أسيب سنة عمرها بيزي بوجلا بصورة بظهر قصة هوني جيشي مشرك هزو ختورون أنيان أبنا أورقس عليه الصلاة والسلام هو الله جندير رحمة الله محروم هورو تشيكولا كم بقولنيجي هب قط قريش يزدخون هت أربوجيلان رزيه الأصحاب وزدهور كوك أنا خطاب العمرجي هل دس زمان باللد أورق سوق صلى الله عليه وسلم بسورة أبو رب سورة رشتنا أورق عليه الصلاة والسلام هب سورة جتساون خطاب العمر دهيقنا خطاب العمر تسيقنا يا بيشسو أورق هب نتلر برهين ليش كل بأبون ويلان أورق صلى الله عليه وسلم أبيدال عدوي ويتشانا عمر وأورقست صلى الله عليه وسلم رازيل يجعل جندقو كارب عيبات سنة خدوكون قاو كلو صدق بيتلوك أنا هو حديبية تلقوت قريش يزب هاي بصورة وزو برهن تلهم أنا قريش يز أورقست صلى الله عليه وسلم قوت هبيجي قريش يلقون رقليد روك أرو تخوم زبط لرب رقل إني إذن تلاقي بوك أنا كافور زوزو قوة تشتلي زبيلهم حديبية تلقوت يلدرقون أنت كسونال قريش يزو اختيار بوك إنجو بصورة وزوجون راغ هبيزي هلو حسيل ده بصورة وزيرس شانا عرب زو كينو جو تخوم زو عدم الإسلام دي أحزي هل ده السناق قوقابي هارون عدم الإسلام دي راج أنا هلو حق أسلو الخيرية بالقرآن أسلو آيات هل ده أبو لبوجو وادو دريخنا عدم قوقابي هارون الله سودين دي راج أن الأبون قريش يزوجون رقل قوت هبورول ده سخادو إسلام قبول هبونا تصد مكة أسلو تسرق خبز عسل عمروتسا وليد الخليدتسا وطلحة العثمانتسا هل قريش يزبطرو إسلام الدراج عنده علامة الخيرية صلى الله عليه وسلم أبونا ما كايل جندرغو بيشن خيرية بجو نتلاقي تلونيان ذاتو رقاع دي هبور غزوات هلدا ركعو تو عجائب بتلوها بخين كان أورق صلى الله عليه وسلم حك بخزي بالصورة بزو أسكار شربك هلدا غطور عدود هسلو عرقل هلدا جندرغو خالشين جبان خيريو أورق صلى الله عليه وسلم تيجون كان تيندغو كيس واج أراول الحجو تو عالخو عربياس غطو دا برب أورق صلى الله عليه وسلم خالشين حالين سجبك خون برخون كونا هب هراش أورق صلى الله عليه وسلم ورج ونواج أنا ومشرك هستا كدوب هرقل بجندرغو خالشين بيخنا من ليتسا ديدا سا هنجت أونو زوجيان هيك أنا مشرك هس
الله استوني زوجين أبونا خيري وأورق صلى الله عليه وسلم هنيب عالخو عربية سوكا خالشين عدوبي جبرتون أنا جندرجو خالشين كي كدوبي بوسون أورق صلى الله عليه وسلم هستهيك أنا هنجي منثلي سديدة ستوني زوجين وهو إسلام الدي أحنا مشرك هس إسلام الدي سإنكار هبونا أما جندا جرحل هبوني تأك الكيدا نيجي بصورة وزدان دي وقين ريلان راعي كلنا أورق صلى الله عليه وسلم هو نقخ بيشانتانا زودی بوگب صوری کن صبرش تگیا الله صار برسینه و تحادی تولگو حوا ایجازدی دنیا الصورة بوتسو سكوت أمالدا بوجيم تولجو راسحن عميرة صلاة كتلي يا ربي راتلت لتشو بيريكون شو بوزدا كورت بالريكون كينا بغوساسوريكون سلام كتلي يا رحمن روحكو بوجيب غيت ريكون قد أودت أماخ ريكون تأد بجارة بيق ريكون رشتا جد أدي رحمات معروض صورة بعيريكون عروض صورة بخير ريكون خريدة لبيل رشتا جد أدي بركات إخبات إندل عدد حساقي درجة برجون أوني بحنج ريكون حنجيدا كورتبال ريكون كورتباس دا حولي ريكون حولي يلدا راس ريكون دا بيجان شينا برجون أوني بروح ريكون رسولون أهلو يلدا الله ديما بتسبيح ريكون تسبيح أسلو الخيرية سبحان الله ريكون رسولون أهلو يلدا الله لغي دور سلام الجان ريكون صار ريكون صير عدين تعام ريكون توبا أبو ربغوت قلت أولغو عرتل كاريكون ركدال جادو العريكون عرول قد ربيريكون رسولكون أهلو يلدا الله لغي دور سلام حرول عينالدان ديقان براق الغرت لراتشون غزرارال سانابازول سردالген قويال ريكون قويال سردازدا جانين ساعتال منوتال ريكون رسولكون أهلو يلدا الله لغي دور سلام خلق алда диманслар алдул ичиза бирикун издат адқай хабур олгодур калабрикун кинавгодан де қараб қур'анаслул хабрикун расулгун ахлу ялда аллах тегидур салам حرف алда حرك ريكون حركul معنا ريكون معنا قرب تخ ريكون تخ алда راعي ريكون أخالدان دي هرورال هل علماء الريكون رسولكون الله تگيدور سلام علماء از أحد حورا بالدات ريكون باق خراب غالي ريكون رسم دوس قرالت أخالت صالون تقلرو علم ريكون علم استويت أروت أوغو جاهيل ريكون هل كينا زيغو قرال دور درجة بريكون رسولكون أهلو يلدا الله تگيدور سلام يا بيچاسول أول أمة خيرية وحبيب حلق أولي بهج ونيجر نظام الدخواديز قد أمكن الله هاس هب رحمو جنيجي رحمن الصل شوية شيمني دليل هج دور مناجات قروني دين السل قدر هج القلوب الراتانيجي قبولها بيا الله أعم باتانانيجي تأسطلها بيت إرهان هلدا نجرازي هجين من وطن ديل هرال دين السلوات واتسيات سازي دركو الشفاعة زول شزا حبيب بوتا سالديرات هندال نيچون حنقو نيشتو بولازول خان غير زمان الدكون زنوب الزكرال نيج زبانيات الرجعون بسر هاريزي توغي توبو يتلك أحلب أهلو نجروغو نيجي جوجا حسلوز إدسا توني دوتس أوراك الله غفور رحيم حبيب استد صبحي صادول بالله هلدسا أمت خسر ليال خاص قريت ستوي خليق خلق بجراو بيت إرهات أحل بيت سمك الهزيك المت نجي تلوراو
رسول السلط أبيعت وبان ثر العليمز عمي ربي تنبوغو برتسينا في الخبر خيري الأولياء از أوارق السلموليد أزرت لرب كوسالدا أهاي استري صفات هبونك الهارو تلو هديدا جيت أسا دولغو دينا الواتسال دوستيخون خليف تلولي خبر جانباتاني توغيك وارهبيج اوغو هيج ابن ديرغو إنكار قب شاقدادا تيه تبتلوهينيش الخيابغو حوريني حلقل غما سيديليش شيك أب يراغ بايج اوغو بودرت شكريك إليش مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك الخالي الخلق كلهم. الحمد لله رتبت إرهانسي تقولكو مخلوق الرزق بتشاليو زربز حالت أراب لو حالت قراب حكم قدر حبون علام خيخوليو سنجي صلاة سلام أوارغستي دين الإسلام أصل سيد لنوغيو إنسان سنرات لالدويجي قروني جندر حكمة هزو الحساب سالاريو حبيب دور أمة لون دون وجارسي فيديات عمير بوغو عمر بوغو عادلة وخانستات سويج يسول أرغل تيك بوغو دون حنق بوغو دين نسلوك الرهج كارچانا بچورخول چانكي عذرو بوغو بيچاستا طالب بيسون حلق أولاري خد آرات هزول خيوال عمير بوغو كاراندا جانب كين نيجي بيت إرهان غفور وغسلول غفران الدسات خلقات كولارو قدير الصلحبي مونجي وغسلول دور شفاعة الدي أني شابولا الله رازيلهجي من وطل الهدال وطلر الغرقين حق الهدال حبيبي لن أحون أحمد صالدون سمعت إدو الله قرحي هارلا دنيا قاسو لبسون باق بيخانيجي قطبو يسوه مال هسلوت نوربوغو هوا يلدات صوابي تسيكون كانيجي صاربيت سينوت أهال تبساناغوان بوغو أنبياء الخيرات هانيجي خاص هونا حبسكو خالصول خانا رسول السول اسم عرش هلدا علامة السول سيد إيوك إنسايزي السول بيتين كامون خيد أبريشت إنجو كاميلة زول أسيل ظاهر حويزي زوبل راتلال صورة مخلوق بجانا جيوغو بيت إرهانا الصلاة كبيتون تقوك هونا أحمد أنبياء أزود ودو محمدان خطاب جهابون خلق قلدي رحمتون ويشانت أسا الجان جوجا حصل اختيار جيتلون وكنوز أقفال سيغات جهابون سلام أسلوه دول وخزونا أمت خيرية السول خيوالق بلان خدو توبو يسلو غفوراهنا خدول السوريك راحت كدال خلافة الطونة إسلام تونيزي أمت قوسين الدا رسول حنق دال صديق عكال هاون عدسانة أريق علم تعيني لان تأهف أشمانشون مجتهد الطونة دنيا القوان غرال هب حكم قدركم قطب يسول نور قد إبزاهر لزي زمان عند إدال عبد الله إنسوي أمينتيتسا حكمة البحر أحمد هونا هاشيمي يبطل بول قريشي يزدي قاثر بقشنا شهر ربيعات شهاب زو رئيس كدوبيكي كون شفاعة حق لنا مهاجر زي
قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست آيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست آية أما نوالها كل طيبة خير البراء يا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون أنار بنور طه قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل وجميل قمرون قمرون يسعد فؤادي كلما
ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، للحق صار معلما. ذاك الذي عليه وسلم، صلى عليه وسلم. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم وبحبه من لا يهين، والله جل جلاله صلى عليه، والله جل جلاله صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي. الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن، لخضعت إجلالا وتسبيحا له. سبحانه رب عظيم الشان، يعلو ولا يعلى وجل علوه، وصفاته كملت بلا نقصان. سلطانه باق ويبقى ملكه، هذا ويفنى كل ذي سلطان. في كل شيء قد كان لصنعه، ذا محكم التنزيل خير بيان. قد عم أرجاء الفضاء بآيه، انظر ترى ما لا يصف لساني. هذه
السماء تزينت لكواكب لجمالها رفعت بلا أركان والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما نعت من بلدان هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان والكل جند. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله صل دين الدي قريشي الأحول أحترك أرلانيش إيمان ثنجل بوسيزي إنصر سوجب قطون هجرة يشمون قوقوليل قياري خار الأنيش راخون صداق ريتليني إسلام ديراجيني جوحون شارال خنزابي خالشابات غوروليل غلبات أزول قوقاقون غزوات الهاريزي دينات لكير باقيزي قد إيدو يجي هابون دنيا الرخون تلان دنيا حيرا خطولا حساب هابون بخيدا هنر هجب چرخاثول چورو كمعا مالالدا چان الله صل نعمت دي رزقي سنطلورم ديرگو شكرو دهليات دنيا چوخي خودارم چان قاريتي زحماتي حلبك زيت أمورم حالي كتاب نفس الله صبرها بزيك وجه چان خطارا چان مونا لوگ باز دستان تلوهارم زتر العيوب قرحون عدم ازدادت نجه تسطلون تيگوری توب قبول هبوني هبو رفشين بكشتي ذكر بكون قنطولي
فيك أفشينا بطلوليو كيشال درازي هجين منقوري ومعبود بدل هريزون وبال مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلى سلامك الله خلقك الخيرية دور حبيب أحمد دام دنيا الأخرى يلدى خلفها وراو خلقت المصطفى رسول زوتاج رسالة نبوة كاملة وإنسان أحمد نيجيك لورا ورزتو يا الله رزقي محمد حق وبيت إرهان حقوق الطريزي عجيزة نيجي عفو رحمه يتل غفو جيرهون غفلت الغلط ألت أساتلهن تي تهايا سحاق بحرمتها بيزي حلق جرنيجي عدلها بوغي عدلو يسحاق بأهلو ثانيجي آخر زمان سيدل بتشابه خانتي بترهان الله قرآن جيرشتون قدر طقها بورا وسيد الأنام سماوي يبلطفوت أديجي تشخون طقو علامات بركة دشارا شركة دا سالغزال خسر هاريزي خليق سويت أرى وبشير النذير بصر من خلقت نعمة بيت لزير مطلوب خير شارع وقوي أمين سيري سل أديان النسخ هارون أخير الدشار وخليل الرحمن رسول از نفسي أنا أحول بقياد أمتنا أحول ونصير منصور مكا حرم جدي حلال جهبون حرمة ثرخة تكتب سراو سدرة المنتهى صيغة نجتلون هبوط خليقة ستأديها حرام أهل كبائر الجوجة حلدسا جندر شفاعة القدر رخلو شفاعة هبي نهر نشين زيم هبيزي الله سيزنطن تراو آدم ورقص جوجي هرتلكون هريد الخليقة سقبلها وراو قريخي عمير بعرسات الله علاماتكم كجندات كوليو جاني سنجد أسن طبيعة عمل طبعا قرآن لدى جندر تراو باتكو يل أسرار الركيت لقيتون رحمن سحر
حبيب سجيدا ثراو جندر إلهي يا ابن رود السرو صرب چرا قلدا عمل ركتراو عالم المكالدا ملكوت الدا تواتر برخار وصحيب البرهان سلوكات الأهل قتل ببدر قلوب القول بنور الهدايات آدم نوح إبراهيم موسى جن عيسى مشرب زمعدا دليل الخيرات دودا سن چارا حبوغونيگي حبيب دربتيني أنش بوكونا شفاعة شيالدي كبوكوني ثول رك الخي ولات ستسان ونوات الله خليق جبرگي حسو رسوگي رسج عدا ملخجو غوني كلي كالزتو تقيتون شرا حسو فازائل الصليز كلا زمن بقنا عن تاتونا رجل طه المعجزة الكنذي كولاري عصر بسري يخصينيها بجير سماوي يبشي رقق وغولا هجير شاقو خارب خلقات بيتلانا نيجي خليقا صنخدا زز بيجي نرو بكي هج قومة قبها بونيلا بتصاد بدين إسلام چورك خيلارو چورك خيل أدباخون خسرانيجي مسد بتصاد لولات لتسا چوريدا خين مسد الباخون قجانيجي مخصون گو خطولا بسکوتی گرو تکتابی چخول برکت سنک برکت در خطون نش خطو گیگی نخیدود ستر الوارس زبزو ارسل الکمور بقبی کو گیگی قرآن حدیث الدا عمل کتسیزه کمک دود صحابه یا رسول الله سنة چاقوها بون شريعة كذي روحي بقوة قدرات الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم دائما بأبديا صلاة سلامك الله خلق خلق خيريا در حبيب أحمد دام
للمجلس إسلامة الجماعات ورق جديد الشراب شهر ربيع بجندال شمائل الصالوت أنسلك أبيلش أحمد قن عدن يلدا عود جزي بطلراز عشق يلدا ثن أحي حبيب سلسيارا حوزة ثوثنه قولب وقا قندن دي في زين قدرها بن عدر جاء عزيز ورسول رسول عرست ميدان الله هاما في برسن تليزي برسن أبهرت لدثون هو إن بسالت بيته هسو شفاعة الدي أنش بوق الإخواناز أدب الضحيباي حيل ربهاري دامي حلقتي شرب قويات مرافقة هيني مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائم أبديا سلامة الله خلقته خيريا دور حبيب حمادي دا Olgo yazıl malik mulkatlu paçah كاملها بني جردود محبات مقبولي يبقي ممرك الديقيتون طريقي يا حاكم حق ابن خلدا حقيقي يبثايت منثرز دغور فيني جرقي صار الطبعة دوخال مخلوقات ريت خزائن زي خسرا هيجي وبيجري شي رحمتا رسول الله طريقتها يصونو برسنها بكرمكم لزداتون كرامة الطق الأولياء زول إرشادات لقوة سكينها بستر برسين وسيدني جرأ وراك الله منويك زمات ثنهاوي سلسونة كور السادة تزداتون سعادة نسيب مقومة براتي روحانية إنس الأوراد تزداتون الله شزهر ولاية الدين هيصل أدب طول خوادي زمثون خلط رزاري مورد زار
بازول مقام الطهر أحمد الوريش الله دوستوني أمرز زداسا دور حبيب وخير وخليفة ياسي خلا تبع مرود أحمد يبقى تحية إكرام كنا جو حمد جنرت شكر جنسانا سيد العالمين رسول ويتون تقهر روجيش الأمة زداسا أنبياء زوخا خلقات سلطان توقو يزل مخترني جرآك إسلت قن سلام آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بأحرب موعد رجع دينا ثلوات لدن ديثن عدر جيزين عرتيزي عنني تلرغو حبيب ريصن طلديزين حلقها بجماعات باتاد بنية الدا باتجنط أدي شرابين شافعها ورب سردو سماوية بأرزية طلب قوقي مخلوقات تاهل مولدي بركون قدوها بولي بسردو دنيا العالم قن غراب هداية تثل نرقون هذه الأمم نتليه صيغتها ورب سردو أول الدوي شراو أخير الدوا قراو دين النسخ هاروليو رسول ويتارب سردو إسلامي البيرقا مالك زاباز الكيرات كعبا جن دنيا لطول بكون زدا جارب سردو شوحر الخن زابازول تاخل عذر رجارب رحمة ثلث سادل چاخر بسردو نس نس سو نظر کرا فرسا زود سایل گیسون سیراج المنیراتو ونغیت اتر بسردو بیت الله الدعادي آمينات الرقصيرون أملاك زلبويات سار وفها بورب سردو تادعانا والله مكنوني بخزينة خارج دي بقرة بركة عمير بسردو كافر زبيقا شلقي نيشن عدور قولون عاجز ثيارب إرها ستزل سردو إبليس المغقي بكون تنجيقي دن دي هارون دنيا للدار عرب
معير قطور بسردو معرلقي مشوبات سا طلقو جامدات سا جوهاوي دل روخ الشون شكروها بور بسردو شيوا وبوسر من چيات جند الحلال دارقون مرحبا لنا أحون حرمتها بول بسردو حبيب سل أمتثون راتي دل روخ الشراس روخ لدادا دثون مجلس عطول بسردو مولدات الخيرات ثال المؤمن زاباتسا مولاي صلي باتشون راك الله تشوشو لبسردو رسول صل سيارا صلاة سلام الصالون صيغة هل ريت إيزي تاسا بيشو لبسردو بيشنقو بيت إرهاناس خيرها رو رسولات خير البرية هاون تقتيب سار بسردو صلاة جند بيت إيان عانا والله أمة الغيمن شاو باشرها ورب سردو باشر زل إنسوسا واسيت أجوها ورا وسائت أزل أصلو آمنها ورب سردو هدين وحبيب وقو حق ومصطفى وقو حصل أمة لتروقو رسى الله سيبوقو آخر زمان بوقو ضعيفا نتقروقو رحمن صديق بوقو شفاعة حاجة بوقو مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبدية صلاة سلامة الله خلقت الغو خيرية در حبيب أحمدنا. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها
كل العديد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البراء يا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نورا الله الله فنال الشمس منه والبدور الله الله ولا ظل له بل كان نورا الله الله فنال الشمس منه والبدور الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون أنار بنور طه قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل اللهم صل وسلم وبارك عليه. قط عيناي شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صنبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا طيبة جئتك صنبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله
السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا مآب اللابثين فيها لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما ووساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعناب وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحد إذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن أآباء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة
فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام برزة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره انظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أورجي صلى الله عليه وسلم أبو بكر أصحابي رضي الله عنهم هجرة إنكون كوديد أبو ربك أو الشرق هزدا خدو عند أنا ملك السرقة أبو لوجي قريش از أورج صلى الله عليه وسلم تلزي قط إهبورب نسك وران يود خوجلون هزدا خدو تلو هروتشيوك أنا هيو ريك أدا سنوات إنه سرقة تويكي دو قريش از أحد أدشان لنكون أورج صلى الله عليه وسلم زرال كيل دحين أنا أبو بكر الله نتلكن صدق خوجين صبرها بيلن أبونا هستا بيجس أورجس صلى الله عليه وسلم هسدا أسقي عقرت لوجو شدو شنك إلجي بيجون سرقة شدو سعدورتشنا أدي وقخروجو هيوت إذا سن شدو جواهن أورجس صلى الله عليه وسلم قرآن صاول بحرك رعول المنزلة هسدا أسقي عقرتنا أورج صلى الله عليه وسلم أدو السن والله روجو سرقة الشدو بختو نكبز الشوز عن رتلت تأرخن أنا وهيو نكخي شدو السعدوي ورتنا جند أورجس صلى الله عليه وسلم شب زرال هبيزك أولار في بيتشرو هيو جو خسر هبين أحدنا أورجس صلى الله عليه وسلم هسو هالمك لجي تلقنا هذا أسقي جواج أن سرقة تيس أورجس صلى الله عليه وسلم بيتنا قريش هذا هو والله هذا كمك هبورو تشيس نسك وراني جت لزق قط يهبون بجين وعميرة عدمه هذا خدور تلوهن رجلا أورجس عليه الصلاة والسلام هستا أبونا دوتس جدير حق تلتليدني جبتونجيان سرقة تيس أورجس صلى الله عليه وسلم هارنا جندي بوجل الكعات قيان هس عليه الصلاة والسلام أمر جهبون صدق حق أرو هو حيرة العمير تيس سرقة خي بوجل الكعات قانا
تنجي هنيس النختار غرنا أورج صلى الله عليه وسلم هزوها مغلقي هل دسخدو دانجان شنو مشركه سرقة سنقر السنرونا هبرق خلد خون شيوغو چي انچ لنگي أبن نختا اونگو أورج صلى الله عليه وسلم دانجانا قريش يزو ورنا بزد خوغي ثون سب قويل دا أنت قريك أرو صدق قطعي وقخرو حسيب البريدة أبو لوچيگي أورج صلى الله عليه وسلم كارب خبر ال دسخدو بريدة تتسگي هستا صدق روك أرتسگي إسلام قبول هبونا مكة خرب قويل عدم از خطاب هبون قالهاغو خلق اسلوغو خريس صلى الله عليه وسلم اسلام اسلو حكم بريچي زرونا جاهليه زمان اسلو عادات هوغي خيزي هرونين وصوت حكم اسلو صوغيدل دتسري روك ارال توكلابي گيتلوعنين ربايل دسون قيزي بوك ارم ناخيگي جنت سخيزابنلن ابونا خدو بيچاسو اورغاس صلى الله عليه وسلم قريش يزوغون اسلام اسلي متعلي اسلي قوتي هبونا قوتي هبورز ده هورقروك انا ابو بكر الامين أبو قحافتكي أبو سفيان الواس معاويتكي أبو بكر الإمين إسلام الدي وجه إنه دست بيچاسو أورك صلى الله عليه وسلم تأكو خنوك أنا صحو أبو بكر قروني طولب قو خيزان أهوية الإسلام بسهرو أصحاب كيجو بانو تميم تخوم شو عدمز بصورة بزي قوت إحبورا مغاو كيزي إنكار هبيدو حسن العيانة البيت إرثيال دك إقوال دا أنت قريك أرويت أنا هزي عدلها بيزي تخلوك لغو بصورة بيت أدك أنت إدال هل تورون أنا كويز الشرال شعي قراتشون أصحاب مدينة وليت أدرو السنة هزدا خدور مدينة ولدواج أنا بانو تاميم تخومتلو أنت قد خان هز بصورة بي پسيحت كوك أثايتلو قيت هبيال دي أحنا بصورة بزورق خلدسن قيت بان قتال لوك أنا شاعر زبي قيس ثابت الحسنجي هل بحث حسيل دا تميم يالجالغو قياس مقورتنا وإسلام قبول هبونا أورغ صلى الله عليه وسلم هزو أسيروغي نقخريتشنا وهزو شيوسي سيغات هوغيتلونا ميتلا بلب سونات أورغ صلى الله عليه وسلم نسيل دك إقول أنت قريك أروغواتشون أبو طالب العلي ويت أنا بانو تاين تخومتلو فلس أبوري خانش غوريزي هز وقتي هبولي بوك أنا إنسان سو صفات الدبوغي بطورو يسي روحالي تتعدقك أنتون هب قومتلو عميرو عدمو أسيرتون كونا بوتسيجي باقخنا وهزو خانشكي غورنا أسير زهور قويك أنا هب تخومتلو بتير السياس سفانت جيرو قوي شايلن سفانت تسهاري دل أورغ صلى الله عليه وسلم هدا أبونا بوجرب هالمخلي شوزي عن صبرو هبيان تنجيش همال دي أوني بقافيلة يلد تصدق ريك إني وراني جيتلون تاد يوسوني چانا سفانت شمال دي شويقون هل جندير قوات عادي مكور هونا أورغ صلى الله عليه وسلم إني مدينة يلد واج إن دو علامة الخيرية صلى الله عليه وسلم رقوي واجهنا حت أمل عادي رقوري أونغو نختاتو خيري عدان جدان جان هل جندير قو حاجات يسلو بيتونغو عميرا ميخات وقون جون هل داك أسهلو خود أنا خيرية وأورغ صلى الله عليه وسلم هبيخي دل عادي تفكرو هبونا والله هاو چي خان قروين رقوب الشيقون أورغ صلى الله عليه وسلم جوغو جيج أربيد عدوكون چمستك المقر جاني ببارب قاندال هودت أد عدو چيزي هونا عادي هابجي خانزة بزو عدد قوري لم فكرو هبونا عادي تسا يا عاديان أبونا علامة الخيرية صلى الله عليه وسلم دوتسا إسلام بوسي مون خسرت هزي وقوين جوبت إياب دينو دو وقلن عادي تسا أبيد أورغ صلى الله عليه وسلم أبونا دودا سليك دور دين ديدا شاليان جند سلك كندو دا دير دين الحالبين هيقدل أورغ صلى الله عليه وسلم أبونا دودسا نصرانيا دينو دا جيوك أغو نجرغ عدم زبوتسو انقل بوت أدوية غطولي بوك أنيش بوك أنيلن عادي مكورتي دل علامة الخيرية صلى الله عليه وسلم أبونا هب نجر دينو دا هو قربو غيان هدي نباشكوشي اللهس أورغ صلى الله عليه وسلم ويت أروچي استغورن للحازيرس هيج إلان عاديتسا إسلام قبول هبونا تنجي تو أنصار يسورو قو جرشتون إسلام حزبولو مدينة الخوت أنا عادي تو قويل عادي أسقوك أقو خريا سوق صلى الله عليه وسلم تو چواج أنا جنديرغو مسكين سياسلو جبيتون خدو تاجي چواج أنا نقطة غاچاغز قيبا خندلن عرض هبيزي أورغ صلى الله عليه وسلم عادي دهيق أنا يا عادي منكيدا نيجي حيرات هالد الشانش دودسا خوات كون عمرو هبوني دودا بيخيزي بوغو الله تون تسوغيدا وجويا لحين قيجوغو حيرات هالدسا روچابي كعبارو قلدسيرون طواف هبيزي گراچون تادرسونه دودسا خوات كون عمرو هبوني دودا بيخيزي بوغو هر سازو كسرا خناسو بچلي بصورة بزو خشولي كوت
دوتسا خوات كون عمره هبوني دودا بيكي زبوغو عدمو مسهد عرضو صدق بوسيزي چي وطول روغو خود إزي روكين عددا أورغا صلى الله عليه وسلم أبو قهدين روچاوي مكخيل دينا قيون الگريخنا وكسرخنا سوبيچلي باقخول مخل بسورة بزو از كارل دا غورتل واغولو بيوك أنهيو بنو إسرائيل زو زمان الدا تلو عرب قصة بنو إسرائيل زو زمان الدا تلو عرب هب قصة قان تزين تنبيه لبوك إنه نتلر عمل خال هبون خليق أصل حكم بي خيسه للوك إنه خال هبي بصور بي إسرائيل زو هرتلو دو زمان نتلوك أرو أورا قصد وحي رحمن سبقي بيان هبون صوب وچيسي بوك إنه سب قسمت كي بيان هبون بلا دو هولانا سبوك بعمرو كي دبيتلون مسكين في هبك إيان تاد جندا قرابلا جندي قط أدق أحن دود خون بيت إرهانس هادين أبو لبوجين بيان هبورا بلا بيتشلتي مسكين فيك إياسلو قبول ترى سبت السبيشيان اختيار تورا بلا إسرائيليا سلو فكرو هبورا بلا كين بدأت سببوسون لك إن أورغرا بلا أبي زجل حيج أجو دان دبان دون خدوات إنيلان رقوي أرابلا رقعق ودان بارابلا بيتشلت سببوسي لدوي بطلرابلا بيت إرهانشي خدوسان بوسون لك إنجانيلا بيتشلت أسا إندل فقر حكيزني تلي زحمة اللريش أبون تادقي جوانيلا تيرون چونچوجويا قبول هبيج ابلا بيتشلت سببوسي تأسا بيشرابلا تادقي الغوري قرب حكموغي قبول هبون هنجي إسرائيليا وقطي وقرابلا قد أرب حكم يسلو دان دبوس هرب حسيل دو أوارغ السحاس بيان هبورا بلا بيتشلتيغو نيجتسات سبك كيزي هبونين هبتلوني بطللا أنين مراد بيتسارا بلا سبككم بيتشلتي أسا بيشانين أبون أوارغ السياح الله سخطلونيلا الله سبحانه وتعالى عرقيه أبوجلو عميرة بوتس جتلون هل بيتشد هارونيلا هب بيتشلتي دويتلورو بيت إرهان الله هسي هنج الشكر هبيم شجوية منسلنيلا شجوية عقل هاس قبول هبورا بلا قويل صدق خيرات كاميز تج بلا كامل جو منعمس الشكر هبورا بلا هب حالش باشتا عمرو أخيرا دشانيلا خدوس باشتا عمرو باي بكرة مخلدا خليق از جندر حكم خسيزة بورا بلا مسكين في دوتشياسي كيزي بوجال عند إدال جندر أورا قصدي وحيو هبورا بلا نعمت هزي شالدشون شكر جنسا هبورا هولا غصو بيچلتي ديتسا خيسولاريلا خود عرب عمرو الكي منهدينغو تانيلان هستي دوتسا أبيان أمرو هبورا بلا الله سوب يورق إلچياست أبانيلا تأدقي أحن دوستي هبرو خلبيت هانيلا بركات بوغي شادو عقل بيت أنكانيلا عمرو الكي بيچلتي هزوق خود عربيلا هاي غوري داي حروعين دنيا والدا يجري الجان غوريش هب أوچاق هي عدن جاني يجب جوجح غوريش بوك أنب هب بالا هنغوروني شلار لان تلوهري شادي مؤمن چيسي شادي لك أو لك إلان شادي كويش أو كويش إلان كي عم بيت عرب أبي مزوبات عرب وكهج أو خان عدين خاجاين جيزاون خان لي هبون خوادزي روتشابي بهيلرو بهرب عن كوت صلدا كوميك روس السهبي ولو دونجي هجو أما شيبا وجايسلو عرقي حد كمولرو عرق خود السبورج أني ريت أقلب كونرو بيت عرب جنت أقبي شريعة البورتسونا شريعة النقش أرم نتلي حرام ثلا حرام بوتس مالجي جوجح حسلو تصولبو جنديجو هبورتخيزي قوبيكم بك أرولب بيت إرهان استجندير لغزوك أوشون تولارو رزق لوجو جيوجو ريواسلاقتي حلل أغنياء الزبولل شيك الأولبوز البركات كينزيجو عملهاجي عقل بات صدق تيجي بوتس حلال تيجي بات صدق دين الإسلام توني زي توفيق تيجي توب رزق هبيجي تقوى يلد خود أيجي تواب الرحمة سو رحمة صبعات إلهجي رك أزي حياة شوجي شرخ دول نور القوانغي نفس الأمارة تلدت إليه هذي حلق أيجي حسد الفنوخ أزي قوة هب إيمان تيجي إحسان كذي كير الله سبق أيجي كفر نفاق الدسا رد صدل هنهريجي تونجي رد صدل أمومزو إرسيل الكموجي
أهل تصوف سلسلة قطوجي باتئني بعلم الشون معرفة رزق الهجي قرآن أسرار كران رسخ الهجي رسول حديثه ريتش ليلتون هريجي ريتش رزو نخكرو أتبعو خود أجي أبو القاسم وقخندو صحبة السوقن كاجي مسيح عدو رشتندو رخلي دانج أجي رخلي لوغوروني خبر رعوجي رعربجن بيخرب حكيز الصبر تلقي سكرة الموت بيخرو دنيا والدس أرو أمومزو أرواح برزخ الدراتهجي بتإرهن الله جرحن روح إيمان الدباقخن هزدا خدوب أنيقو نتلقي رخلتهجي خدو باجون بعلقي الله استقبيت أجي إسلامية شريعة تسيها بولراتهجي تسيها بعصر دو أول أخير كده تلارب أهل قبلة سلسلب زمانتهم بوك أجي آمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلوا على محمد صلى الله وسلم تسلم شيء الله خاف دور حبيب أحمد هنجعل تأمي وصال نجر عشق باتني نشرق حبيب رسول معجزات السالزين شلعيش عينك نوجود قرعيزي حصل فضائل سول صداه بقنر خسيزين نشرق مجلس حبيب وجن
بطلاني حضر ووق وعادين استدارك أبوك نابون إسوتفانا شنروكا نيشيقو بركة شيزين مولد أحزيدن ديشون حلقا يلدارو قلاز حبيب سدي صلوات كي نزقو صادق بيتي برسين بغارة بيشان ما قنريق سهابون بير العود ركبوحون رخص حبيب محمد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائم بأبدي صلاة سلام حبيب أحمد آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيت إرهام منوطلر الروت ليلا هلقون تصدق خديلا كل الله استثلا حين قيرك اتلتوني لا كي يلدا قهر تلوشون عمل بات صدها بلا واتصاد ولغتون جيلا الله رازيها ويلا رسول زلخانيلا خيرات دوي بركيلا خليل الله منيلا مرحبا يا أحيلا مولاي صلي باتشون روخ الزاهر هاديلا خقدين الدي أحرا أحمدين صلديلا أمة كل ثولي شافع وبن بيتنا شهر رابع شحرا حبيبي لنا رخسنا حرام عرب عبد الله إن صلوات أبي لنا تخمته حاشري لنا وسيلا هاشم الكبيلة محمود لنا قتيلا ملة إبراهيم يا آهر وقيلا قيلا طلقوا أنبياء أزو خاتمي لنا أبيلا خيرات بيرك لوليو كريمي لنا خلطيلا تابعي برشوليو مباشرين ركجيلا رحمة الله منيلا اعتقد قنروكينا آدم النسل يثول إنساني لنا ريكينا الله صل محبوبا حل دويها بلا حاجات ثواتوليو أهاينا روخيلا تابعة قرآن ثور صافيا نقريت لنا روح صالت بيت إلى صحبة برسنها بلا سيرات أخلط داسات نور صادق راخيني خادب صالم جيت ليلا روتلي زاهرها بلا روت لار القن راخي
خيني أني شبوك بيتنا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبدية صلاة سلامة الله خلق خلق خيريا دور حبيب أحمدنا اللهم صل وسلم وبارك عليه. وحبيب محمد حق ومصطفى مغسر وصوق زعيف وديدي ترقى أمة ثلث مسكين والله ما ينأب نطلق إبليس شوقي آمن دودي بوغو ديدي بالله ديد حلق الله رجوج حكيزي حلم صبت وبروت أهم منشدات أعاني ندير صبر وسان دودي صوت بقمر الورج زهاوي شبقايا وهردو قنردو خشارا ورقبكن محرم قوسنا وقين من نجر حلق لوحرهان هوا أوراق صلح حرمات الداشون مناها العمير العسيان ودرق لغزل روق أساسو سندن وجرسي فدية عمر بوغو عمرو بوغو عادل وخانستات سويج يسول أرغل سيكون بوغو دون حنقون بوغو دينا سلقرهج وقرشان بشرخال شنقي عزر بوغو بيشاستالي بسن حلق أولار الخطارة زوخي والعمر بوغو كارن دجاني كني جبت إرهن غفر وقشول غفران داسا كل قطن كولارا قادر صلح حبيب منقي وقشول در شفاعة الدي أني شهاب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلاة سلامة الله خلق خيريا نور حبيب أحمد آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قابلها ببجرها. دودا قدر بشدا بشيبغوه جبتا يلدي شوارب نعمة شالارو دنيا الآخرة لدا در أمة الله هاري يلدار قرار حبيز حلق لارو حقيقة لدا شكرو شبه بلب أورا إنا روغل قويزدا قاسيتي جن قد حلطوا قارع الهج تقوكون عايب كبير خيلي أخيار رسول مصطفى نفس الأمارة تسا شارب شر خلد بوغي دودا ساهو قارب جو قادي رسول هجتو هاري دودي يا طه تساتوها نجدا طلقو خزائن زو باب الأعزم منفدا آمن هارون راجارا راجي رسول جانيري مناه العمر هارون عايب الدكانيجي دائما متوبونيجي تواب الرحيم سليم در سنة تنفاديات حيا بها نانيجي حبيب دودي كل صلاة رؤوف الرحيم فينا دنيا للدات أدبوغي طلقو مخلوق ثانيجي منتاج بقلبو يلدا دني رازي وهجو زبرات ثلث ثالارو روهل باكل در نورات دنيا لقنغي عادينا عالم بجار الدسا باين جود أديرو خيري يبر وزايلدي منوس شرب جود أدي مصيبات بسربان بخلق لدي خالي ترهقوني لان قبر يثلثوني قوة در شاقو ثيدا شاقو يبرك أبو جيزي شال عرب دوني يلطوط فرد لدي آنيجي فرطنرك غيبوغي غاريب النخي أحمد فردا إن الله يا الله قابلها ببدرها. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
دود صلاة بيت إلى بيت إرهن رازي خيزي توقب مورده جوغو من أهل شنواتي دا أمرت بيزابيلا موتي على شنروكيني من رخص أسهابيلا الله واتلي سيكيني الله جنبو سيسي عبادتها بلا رو عبث وكن بوتليلا سيد جند رازيا جوجح بجنباتيا تاني كويش العمالات عدلو يا شوت لاحلقون حلط أولي ولغشن كيلا عبادات الأحرار دررت لك رب مقام مستحق ومقينات خالق سيغا بيزي إلدا شنرك المطلوب طاها منقن دندشي درئي عنا تلداشون الله سلزت بك إحسن كاملها بيزي كومك دودي هاريلا كارم الله ويكيزي ما توشن منغاويلا هداية حاصل تيزي سنة لدات أدجيلا صلاة دودي بيتون بركة طلبها بلا طلق دنيا لقاشرة باقل نرقي دوريلا دود رقبتي سابون معي تلداشيلا مشايخ زبزداشون تواصل طلبها بون لطائف زدبالات هاريلا دودا فايز مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائم بأبديا صلاة سلامة الله خلقات القدر در حبيب أحمدنا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قابلها بترحال اللهم صل وسلم وبارك عليه. الله صوت لولي ورتل دا زاهر تيزي زمان عاقر تيدال علامة لتاتانا علم بقل كاشيشا كتاب زير كيدا كينا زيقو حقتانا حبيب هاو رمزامان حقا بيشا صدر رسول دنيا للدي أنا طلق عزيز ماتو أورغها وشيدا شقر عز الكرمو كيدانيكي سختيشو سعادة ناس بشارة إمام بوغي الله سير سهابون هونا أحمد قدو إسو أمة تراتي قد يبروخ البوغو
رخالنا بتزيد يستي صلوات مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آدم الأصل يثور وصل وجانانه جندير الله ساتسبي سيجين الزاهر خيشيو زرع بريجين اللي وجاروني عزيز علامة خيرها وي خالق استذهبنا ألغى أنبياء أزدي إلهم هبو ربع علمو بعراج ديقي أحمد دي من ثانا الخبر بنا خد القرآن حرفك ومعنى بوقيف علم برهان بقرآن قدرها بون ساليزي نكتدا كود بشانا قرآن أبيعت بوقيف رسول وطلون إذن بكسين بسلام سكتون كنا وقواتان مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك صلى السلامة الله خلقته خيريا ترحب بأحمد دام آمين الله يا الله آمين الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم إذا رت وإذا الجبال صيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاء العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك هل تكذبون بالدين نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم
لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إن فأما من أوتي كتابه وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه يركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون
بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر ممنون. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي أخرج المرعى فجعل الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة من عين آنية ليس لهم طعام إلا من عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر
والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى
ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يستر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل ذرة شرا يره بسم الله قدحا فالمغيرات صبحا لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الوضع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك تر. بسم الله لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الرحمن الرحيم. هب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. دين إسلام الشو حبال حبيب السواريسال إرس جاء التوتادا رشلارو ركونارو تويزت لورا مقام توجيزت لورا توتو خسلشي وسوت كامونجي بكونارو كيناب اسم الله الشوت فنا حصول ثانيجي هبت أبيعت خلق إسو صفات لون قتلوهنا سدرات هذا الشيء عن ترقي بكونا ولاية نقختون ولاية هذا الشوا شيبا ولاية هالشو مشربت آية بوجو بيخرز دعادين هب نتلدا بيتشونرو بيتشاروجين بيخرز بيتين عادات بيتلينج إب بيتانيج أهلهم هج ونقانت أولرب بات إني بعلميان عبارتهم قروني عارفون وقرز دا محتن جندرج أولرب عدل صورة براعيني هتسوي بك باتانيجي استعداد هج إبرك إتل بك جندي باتولرب دعبدو أهلويا اللي الله سبوت أهج إب ورسو لكليل دا كرشل باتيا قينب بيرل قانشون خدوبجي قلبي اللي خيل هج إب قانالت أدج آنيجي جاغو لي برزخيل خليق است أدي بوسهم بالها رو جندير عبد عرقي حدگو هج أگو بوسي زي چانتولو ويتشاج أگو كورو چي تونيجي نتلر هج إن هبين رتس عمل علم نافع تساليزي تساليج إبجي الله هس علم تليزي بوتلرس بات صدب إخلاص صلدا هبي عبادة طاعات دورگو بيت أبروق أشلي كان لي حاجات باتاني حبالجي جان تلجي تسان توكبوجي باك بالاه باقود سبوحن خولب أخ جاغو لي بوتلرس بحر محيط ألدسان لين شوي ألاب هبه لين جانيسان باج أنيل رقخل جنج أنتيزتون جاغو لي أخ خورسلي سايدودا شولارب لي شلادي بوسرب رقدال چري ألدسا مسهد عرصل هيرو عرال لين شو منو خيلرو شريعة هاللو رالتال تينال دي رخصل شرال طريقة هاللو غامل قناعة هالجاوروغو جوهرگين يقوت هاللو جي مقنط إسالكوروني مخچرانت أديتساي بكونرب جووغو جاهلوني تلرتسي كينال صارجا قاريخ سولاريل خواسل أموموزو حلخيز عن روكانا زمان بخيسي دال خلق الدك أوچانيگي چانگي قوديو قطبو وقخنا إقليمالدا أقطابزول بركات دا إمثيزي بوتلاني دوزول عزيز الروح راك أو دشيزي هاري روحاني الأموم حاجات للنصلبي صحبات دوزول قن هبون معية هالدا روكا رجرو الله سي خلق أشلو رسول سي رسول سو بخيتلورا بكلام قديمة سي إسلام أشلو بطروزي تولغو بسول بابازي نصيحة هبيل دي دين أبولب خلاريش شو يبغى نصيحة هبولب كوت بيتشانيش بيتش عربين ثارل دا عمل هبي دوتل بوجيش عمل دوتل باتهج أني بيتشي يلكي ثايلكي ليك أب حصيل كم نقخ وخيل دا بوجوليش بيت هنا نصيحة أب نصيحة دربات هني دوتس عبادة آعات باتساد هبي زكولا واتساد الله هستي شريك عخل هورب عمل بخون ربلي ثايزي دودا كيكيلا ثايج أقولسكو هيج الله سو صفاتها هزوت مقصة كاني دور عقيدة فسالولب عشرة أد بيت إرهان وجن أبولب قوقا هزدا أسقومون قاجي قول نخال ريج أدهره هدي نوم عانيد جون دعبرة عدور كاني عرش بيجنيل دي الله كيوك أروين هيقي مقوجو نيجي دوك إنيجي شوارين قصلك إلى دوجي تون دويجو راحت هبه
Rasulullah nasihat habule ulunwatani Hesus sunnat unize taqbaqkhun tadibose tadigi halqana an adamul hilde ahi amal khalqali mishal hungi munuqa sunnat ratibat al farizo kakazda sere khadu rayasu khiratabi qochonge khasguru halil kakda sebek igora kaat tsugida jojib gotun jigaralda tobite jani bugib shinavgun tolgu dunyalaldasa Rasulullah heblik ilan abiyasu khalhabe Allah sibit ule hadiyatan tsartaral nafilatal qachayze chawinchogo yahbakhe baqanil kaktat sebe unqura kaat bani awaraga sabura duagi duye shela shibab rakaataslut wal asrigi tsalani jujahaslut ayasli hangi dur haram thila helda gorishum bugeb qade kaktat sebegin khadub unqura kaat khamize dutsatoge sebe seb unqaslutko ayatul kurs tsalani Allahas mun tsunize lebergo malaikthela marqachu kakta khadub kalam khabarjib gotun khekhu kigo rakaat iliyunalde bite bet erhan Allahas hel iliyunalda khalin alamaslu khiriyas bitsaralda shakluge bogol kakta khadub unqu rakaat bayze iblis halde qalhi qun qahalhi naqkhirekhe laylatul qadri aslu sordoch ago haburab hel rayalda sunshole ajru vosse qochonge rastadat ad polophan amir rugunigi munahal churulilan hadis halda rajaral chawinch ogo shuyebgo farizoyev kakhalda khadub tasbihgin tahmid takbir kamize toge kinazulgo adadgi rotsada cheze habe rotsen chezabiaslu tso hikmat kamularin kirit rahize khani qulaslu tsabidande ki shartu kinaslu misalgi qochontoge Sunnatal amalazut qarchanli habuna an heb unti farzaldegi shechogo khutularo khadub sunnat teyalde dahada hukun tsala duda gotsin taychogo farzali qohalsula rakki durbit salhula imangi zaiflula farzgi rekhun teyalde ishki keze behula helde umru kharasu aqibat miqsakela sunnatallu ahlogi hestasa richathila Sunnat hojal harize kularilan abulil guk khize nurruk unge miqsa karab ahloyas Allah haste agarli urqi hech ebugeslu agarli adhabulil tatcha nawafilazda nawafilalin kolel lik alshino amal its tawran tokhgu zaman bichage zikru salawatlu khirat habiritseyan shalaru chiwatani zobalgi halrat ogi jani bugi shinavgun bosun tsadiravazu tsoyevra Tingi batsada brakal tsohunu khal abura la ilaha dandegi thuni helu baklitsikuni musa awsbitun hechish Allah awara grexson utsara majlisallu nur arshalde sheyalda shakluge mu'min zabi amir sanaz habura ibadat halsagi sa'atallu tafakkur khiriya bilan hechish siddiqin ogun sadaq ruk aylan itlede manslundesh tarab ayat Qur'an alda bihichish Qur'an hadis aldasa jalq urularin charal ar fasiq awlhunuquna fisq nifaq aldasa ya rabbi dutsatuni sallar abdur kalamal kerem raqat idhabe amalasli tawfiq qun hidayat aldirache helu hurmat unize dutsa guruhun hare dunyal akhiratallu lik afshinav nijaytle lik ab khabar gevitsun khalq keshalde ahuleb iman hechib qawmallu makru qatibdi chwazabe Makroesli goroni kalamgu habulorel hal munafiq zabazul matsalgi dutsa ruhhe matskal arabiyazul amal zanadiqazul adamazul jenalgi dutsagu kantizare dunyala shubuknazda zulmuchili habulel zalim zabi kvegize abul qasim givichay nasihatul a'immat ummat hazdat adbugo hezda naqritlaylan rasulas abumbugo hezdedan dirakkhini naqki nitl chwarorugo dua hezi habigi nitleri qarabugo Habichoni nasihat nitlert obalib hecho ahaya su hadiski tarolhun kolel lugo hadiski naqkhirechun nitl qantsize baqecho hawa nafski qezabun iqtida tasabishi aimmat hazu baqat ilmu amari qaral alim zabigi jaqaman khizeri qonrugo rayonnal shahrabazu hedingo roshabazu dibir zabaq imbani adan miqsakelaro adlu dingi tsilhila Sob rahmat gireshtina tsibach uneb'ilasi misalsungi bukina lik ab khodobe bosun hez kwesh ab adob rekhila dunyal akhiratallu talihki nasib thila
تاليحت النور رخيل خيريال جماعة علم زبادي داندي دعبادي زرقخونجي دنيا البوغو ثناعان بركات أسا أنجيال أهايسو شريعة تونيزي جيغار باقخي رقا أئمة تزول باق جدت سكون بوكين قوچون دي بيرزابيگي خاديزي بهيلارو ويخكسو عدلو خاني عيگي پاسالوليسو علم يولدر قرب عمل بوكيني كلا علموا الغيوب استا دور راكي بيخوليسو قالش وعزاگي هابون هدي منت اولارو هابونيگي دور وعزا علامش بوسيلارو باتينو دي خليفه ظاهر دور بوكون خدو بترهن الله سو فضلوگي صوبالداشون فقيرال نتلر ظاهر باتينو در قايگي بيت عربگين حق алда قلوبالگي چيزارون قدرتالو اللهس هدايتال نيتل هريگي امين نصيحة العامة عميرز دك أوچارب قدية باك جنديتسا دينال دا جانب كولب دينالو واتسليالي هجعوگو جيب علارب جندالون إسلامالو برتسنتي ظاهر تولب ظاهرالگين بات إنال أمتابازي دارويب درمانالو باك алда حالت إزابوني چولب حبيباس أمتالي بيتون بيان هبورب هسو وراساتاتسا دائم گوجيب چونرب چونيزي حلق أراسي راحت جندالون بوگيب رحمتالو بيت إرهان جندگي رازي تولب راج عليه بصوربابي هب نصيحة عمت عدم سخود إيجوگو بيت إرال دي بوسيزين بات أگو بوتس إمالتون بوسيزي هب كولارو هسي قواريعو نبجو عدن لتسوني بوگو عدن لتي ناموسكي إسلام أسلو نوخ بوگو إنسان حيوان الدسا وات أواق خزي الهورب ووري دير دين السواتس دوتسا ناموس يحتوني بوتسو دا هورتلو بندور هسي قيمة لولب قينيچاني اللهس مون برهيني هاوليو هدين شارا برهينتي دوي خزينة بوكونيب دين الواتس استخون دوتسا حسد هبوگي حسد الكرب انتي سخلولر بوكونين خسكو مدو هالسي حلق عرب لكلي هبي حل دور قولب هجوني زارال نيگي هبوگي مدو هالستا سنين قيامة سب قوياتسا حسابگين سوالاشو بايبي خيگو هبولب هستا اسقول گي مونگو برهارولون بوكيني قانا عن باتش هدو بوگوني دو سو بكلي قودياسو أدب كوي هيتيناس دا مونغورحا مصلحة رقيلالي قلقانيگي هورقو خواده إجارة فتنا دوتسا برج إزيگي هبوگي هبورج إزي هبيزي ماتس هبونگي خوادوگي مسكينگون فقيرستي صوبالو كويرگي بيه صوبعت إدو اللهس رخصتوي بيچايلا دينالو واتسالازي كوميك هالليگي وكا مخلوق بيجارو خالق مونگون صدق خلقنا تنگي دوزو عيبال خدود لهون ريكوگي خون تأويل هبون رخچونته هدين دور رخچيلا دود صحابرات هبوگي ظالمس نقخبيت انكولارين بات اولم نو خلدالون چيار بوتسي خاناگي بيت ارهاناس دويه حرام هبون بوگيبين حلال ابگين حرام سالار ولون واتاني سالب قدودت اد شچوگو چرا هچب چرخسو روح وسيزي مالكول موت واچ اندال ورچولارو ورچولو ماتليداسا قيجون عمرو اراوچي الله استوريت اگيت اولغو بسوربابي نصيحة العامة دين كولب في الحيالدي سارالدا عمل هبون خاديزي توفيق اگي تاويلدي روسيني توخلون كارو كانت اگي алжан нитле шейле авара горхе чараб антлко хиша алжан нитле шейле авара горхе чараб антлабго хишаялу qar habic'ogo toge q'alas bitsonevshina bit'arab haqqa buk'a habun xadub qot'igi muhkango t'ubayzabe amanat habun t'urab t'adbus sinegi habe هسي خيانة هبون چي ديزي هوگي زينا حرام الدا ساتسونا رولونگي وكا حاجات هج اباك الدا بربوس سيني هبوگي هيدينگو كيابگو كير مقورق خطبه هوگي ريهزي حلالسو حالت ازارون روحونلي روحونگو هريچ اوگو بوتلو خريچان تاني چيار عرقي هز باخون خدو مون پشمان شولين مناه ديك خكج الان چوح گيدوتسا هبوگي چوح عن حاجات هب عمل تاويل دي هج ابين تاويلو بوگيب قار قوچونيت اورالارين اهاياسو كيابگو حديث سبت چزابي حسناتو ابراري سيئاتالون كارال تاوبو مقربونا بيخوليش هبوراب كوت هزدسن مثال بوسون ساعات هورقلب تچوگو تاوبيل داروكيني نيتل تولاريو چي وگيش تاوبو قبول هبولو بت ارهانگي وگاگو
بهيلش هدول زبي هذا عنو تخلزي هارون أرال مناهل چوريزي غرق چارل غفور الرحيم السول أحيش رعول رب دنيا وقعج از عقل دويت لورس لورونش باك خليب دوخ آخرت هنيو گو تلارين قطع هونش قديرس رات قلد منو چانو گيو ريكون سردال قويز عمرو هبولب علاخ بگو دنيا و دين هبولسي دارو البقاء الدا بوجولو چياس بيخون پاناسولب قلعاك همبالب كاران دي روح شدال شيو چياس دا شكلوگي من هلدا سالا اوني باك الجان جو رحسو دوي قاج عرب يقين گو بيخولا بوجا هلداگي هالده امرو شيدال إيمان سولاريو إنسان وقونارو خفورا زولتين أما فرعوني الشج ابكينيگي شولارو دويگي هلدالهم خير ساخوك أقودوت سبوس هج ابهايدا بوس هادي كون خدو كيسان باچينب چاگو يو عمروگي عدد بيتشان عزرائيل شويداليش من ورتان قيلو رقصو بوكنيتلگو باتهرب داولا دودا بوس چين سيدا خعيب سيك ازو تربية هبگي دوي شانين هسينيگي شكرو شيخ هبيج شيخ سبز دوده نوخگي مانسانين مانسرم نوختاسان شيخ اوناريو الله هس چوبوگو علمو گيتلونين عمل هبيزمون ليتس نخچارو ليك ابچويا ليتسال خوعرب علا عدان واتانيمون كانت ازي كولا عدام ازو خبات مون ويگولارين مانسر بوسيزي حركت بقخي جوجحت أذهبوا عمل الدسا عقيل من وطني توني زكيلا تعدو عذاب شول بيشاجب قطون ألجان السلوب نوخ تأخون لك غورش خليق است أدلورا منالي دوي علو ليتسا هدول قلب قيجون منجتشون بيت ليش ابون هالدا تور بيجول نارين تأدي وقخاني دوي لك بك إنرش لك أفشين دوي بيتوني مخال بهيلرش هدول داهب عين بايزي وعزانا صحة بيربق خولرين نقخ قانچجوغو واج أتسويعن چوبوگو بیتلو خزینه لیدال خالق است سره خونی شیب کهرل خراب شینال دست تاو هبونی هوای انشل دوی نور الهدایت هیت این افهمادو عقل یلدگو علیل و خودی زری قنبوک اینش بطرت لجاغلاس بیت سرف شینم برتیم بیخروگی دوگو کلارش دورگو بیت ارسلو عقل دو چراغ چیات سباکونیش قانغز کلب چاعیگی کینالگو تحقو رسلو تایچوگو بهیلش رات عراق خزی حميدة تليلهم شودا هيرقارو چانگي احمق اوگو عقيلين چارو عارت مسهدا سلو تصورو چانتابي چامس چخولاريل خلا اسوري اي حاجات خان اسوري خير كل بازار حبيز الثالث هوري نيمگيلهونش جوهر تصونول جاهلو بيرهون عقلو قومبات هجوني قاروني مالس شيب هيدا تورب شرع السوبرتينلي سورون كيلاريش سوروق أفشينال دا عمرو أرسي الله السعادو دو سيب يطليش بطل رسلو تصام باچوناري تصوهاز ويتسون تصوهور واتسالولار تصوهاز ويتسون تصوهور واتسالولار راتس أدال چاعزو نعلي هجوني چانگي باشكولي بوگو لك أبعشتيجون ريكون حميدجون هاو زيونوجو إنسان الصورات هالدان دقيتلوهن إبليس هسكي دوب غيت قط إزي قط الله السلقون هبون قط إوقين هيك إدال بيتهم بوجو هنجي موعون إبليس أستخون بوسون بوجو نصيحة حساب الدا خبر جبيتهم بوجو تنجي دوب غيت قط إيجو دوي شايلن أبون هاورو قط أدوسيني بقانجي باتهم بوجو الله هسي هبورا قط يحسو بوجلو رقويت أدوسيني هسي بطلون هجو هلدالون هزدا هورقو دعبرا عكوم بوغو راعو دا خود إجوغو تسوتاتل كريتشن رغو سابغو نوخل حس إبليس بيهاغو غرقلون موغو غوصول هاوغون قرقيزي قاعدة غو كونجو
ყინდალ ჩარაგით აუნ ბერჰუნერებს იგილან ჰანჯი ჰავგუკ ხიზე ბახი ყოსტლუჰუმუგო ლიკავ ტოკავგი ვიცუნ მუნრო ყოთ ადუსანაი ყორი კუნ უნყუნ დირჰამ დუიბუგინ აბუმუგო უნგო ლუნგიდუნ რო ყოვეთ ადუსანი დუცსადი ჰებ ყელიშან თუნ ჰას ჰიყუმუგო ჰებდიცა გერაზილუნუგო შანი ჰასტაგილუნ ბახი ყოს ყოტი ხილიფლუნბუგო ტოკალ ჰასუ ყადანი დირჰამალგილუნ ჰეჭო მაქროელ ჭან ჰავგილუნ ჰაბ მალუნ ტაჰმუგო غويت قط إذا إبليس هل حسيه بيتهم بوجو غويت قط إذا بوك أربعة صدا دور نيتهل دور قوة هم بوك أنين دير قوة هم بوك أنين حسي مكورثهم بوجو هنج الصلاة دور نيت دير همز دبوسين دال دوك خدون قنارلان بخيق أسك ألهم بوجو برتسنجو من رقوة جقات أدوسين جوني بيت دور قط إليلان قاكون حزابهم بوجو قارو حيدل فقيرجي رقوت أدوسنوجو توك أبغيت قط إيل دقست كي حسابون يجو هب حكاية كني تلاقي كودية وعذابوجو عقل تدبر بوجس توجيك ورهبيج أوجو هبول بعمل الإخلاص كامل هناني كي عن هت إنم نيجي كودية بلبوكونا نفساني المراد از إخلاص فساد هبولا إخلاص هج بعبادات الله سنق خج الله مسألة دور تصارل دا توجيه سحلت أني تو فلان أو شيء است دوت سأجر مختلش أجر مخت الله هبون دوتشي أسكواج أني دوست دوت سأبيزي مستحق أبرعشيب مخت الله هبيزي من حلت أول أبيزي دوت سبوكين بق قوسيني هونين هل دا قويل دا أنت إلى إيش كلكليجي منشون نوس هبيلم نخل دا هلنيت غرق لرخلا هدي نمكرو هلو بكوني ثلاروجو سلكلي هبول إيلان چانجيشي مقصكولا مقصكارو چيستويت أنكارو ريخاني ريخينة لعلاتهم عيدسكو حسد بكونا حسد لو أنتي عن دارو درمان هبيزه زحمتها أنتي هجين إمامسكي أبونا الله سوقي تشمان إبليسكي بخيزبون إيمان إحسان كاملس حسد جو كين هبولب حسد لو تغنقرو معاند لون وجستا معرفة لو غفو باتيزه جو كولارو بلاهم تأذكر جلون ليك سيرون قان هجوني سيقخب حيوان حدأل خرخر فساد هبولا فايدة حلت إذا هبيج أني علموجي عذاب لباتولين حديث الكبيتونا حسد أدمي دخون إبليس الكي هبونا هبول بعمل الإخلاص بكون قد إيال إخلاص هج بعمل زوبل رتل تونيجي مسقال زرعنا خير هلدسن هجو هبوجي بالسربة بي تصاد هرقب حسد حبيب السو شريعة تونو للتون رتاني توني واتسال حقوق القرآن التاد هرورو هلدالهم بوجي بركات نريد أقول بيخيز اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي
أمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله الله يا الله، الله الله يا الله، الله الله يا الله، شفاعة يا رسول الله. الله الله يا الله، الله الله يا الله، الله الله يا الله، شفاعة يا رسول الله. الله الله يا الله، الله الله يا الله، الله الله يا الله، شفاعة يا رسول الله. تعالوا بنا نصطلح وباب رضا قد فتح، ودوا الفؤاد الذي بسيف الهوى قد جريح. أيام داعي حبنا دع الروح ثم طريح، تعلق بأهل الهدى وقول العاذل استريح. الله الله يا الله، الله الله يا الله، الله الله يا الله، شفاعة يا رسول الله. الله الله يا الله، الله الله يا الله، الله الله يا الله، شفاعة يا رسول الله. ولقلب من حبكم على بابكم ما بريح. ألا يا نبي الهدى أغث من بذكرك يصيح. ألا يا رسول الكريم عليك صلاة صحيح. وشوقي لكم القضاء وحبي لكم ما بريح. الله الله يا الله، الله الله يا الله، الله الله يا الله، شفاعة يا رسول الله. الله الله يا الله، الله الله يا الله، الله الله يا الله، شفاعة يا رسول الله. وكم لمني لائم وما بسلو فريح. أما ترحم باكيا إذا ضحك المنشريح. فيسعد من حبكم ففي عقيبة قد ربيح. ترنم بذكر النبي وغرد به ثم صيح. الله الله يا الله، الله الله يا الله، الله الله يا الله، شفاعة يا رسول الله. الله الله يا الله، الله الله يا الله، الله الله يا الله، شفاعة يا رسول الله. الله الله يا الله، الله الله يا الله، الله الله يا الله،
شفعت يا رسول الله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد أشرف الأعراب والعجم. محمد خير من يمشي على القدم. محمد بسيط المعروف جميعه. محمد صاحب الإحسان والكرم. محمد تاج رسل الله قاطبة. محمد صادق الأقوال والكلم. محمد ثابت الميثاق حافظه. محمد طيب الأخلاق والشيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد خبيت بالنور طينته. محمد لم يزل نورا من القدم. محمد حاكم بالعدل ذو شرف. محمد معدن الإنعام والحكم. محمد خير خلق الله من مضر. محمد خير رسل الله كلهم. محمد دينه حق ندين به. محمد مجملا حقا على عالمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صلى الإله على نور الذي ظهر لنا بشهر ربيع الأول اشتهر. أضاءت الأرض نورا يوم مولده وأصبح الكون من أنفاسه عطرا. هو الذي نرت الدنيا بطلعته وسره في قلوب العارفين سرى. من بطن أمينة للعالمين بدا مولود حسن سناه يخجر القمر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جاءت ملائكة الرحمن تشهده كيما تمتع من أنواره النظرا. طافوا به الأرض والأكوان أجمعها ليشهد الناس سرا كان مستترا. وأخبر أمه أن الذي حملت بفخره عز قدر البيت وفتخرا. هو الذي كل من في الكون يعشقه ويطرب صب معناه. يا صل وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. على حبيبك اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيان اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيان اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. لما سار المركب نساني سروي دمعي ما جفاني. أخذوا قلبي مع جناني. يا طيبة يتيم الولهانا يتيم الولهانا. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيان اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. قبلتي
بيت الله الصابر علاني يوم لك زائر يا ترى هل تراني ناظر للكعبة وتغمرني بأمانة وتغمرني بأمانة يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. راعيك ميل وحبيب كلامه إينا وحبيب كي نبقى على مسعود عقل تقى ومصطفى تقو مخلوقة تودي دور شرعة شيها بورا هداية الغفور من وطليا ثراه ليو دودي كار هابورا كفر يلدا خطارا خيوض كش الرسول إسلام قبولها بجيو قرآن أتلو آيات أحمد وكين بيتسونيو رتها بزي حقثيات محمدا ترتارا رحمن صوت ملك ثوت دود جبر شاتيجيو شفاعة زومن با منقرسا حسثيجيو خليل الله منوقين دلائل زبيت سونيو دور سنة لطنارا تايلنا ساتر خوليو صلاة بدون بيت إرهاد منقرستيك أتاجيو ميراجة ثول أسرارا منقرسي حقثيجيو حور البما لايك زباز دور قرب صار أحيجيو أنبياء زول زمرات دور نورات بيرتين تارا ريتون تارا حديثات حفاظ كامل تارا كاران داهل تونارا مقام الدير شارا قدسيا خبرات خلفاء تقتارا نوغو مجتهد زبي ازدادتون بچه تارا بلاهم بر عرطارا
علمتهن حلقارا عملها بون قدرا رحمة توتد إركارا توقو مخلوقاتي منهون روخ الشارع شباب جوبي جيناتي سبب ثمون وترى معجزة عميرة علامة الزاهرة زبرة نورات قنغارة منقور ورسول هجيو سدرة الدي شزيعات يقزة الداقي وشون رحمة نسهو بولتيجي هبيج ابدو يقروني جاقو خليل ويكوليو مقام دوي قوري بشيجيو شفاعة الريت ليزي قاسم قوري وتريجيو رسول أزول خاتم ثون أخير الدشانيجي أزال الدزر ربي درنا وباطن كارا بشر زول من ثون آدم جانانيجي جوهر ثول نور الدي درقور اسمه تجيو مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلاة سلام خير الله خلقته خيريا نور حبيب أحمدنا اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا إمام الرسل ويا سندي أنت باب الله ومعتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله ومعتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ما رأت عين ولا سترى مثل طه في الورى بشرا خير من فوق السماء سرى طاهر الأخلاق والشيم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله ومعتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي أيها المشتاق لا تنمي هذه أنوار ذي السلام عن قريب أنت في الحرم عند خير العرب والعجم يا إمام الرسل
لي يا سندي أنت باب الله ومعتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي وصلاة الله لم تزلي لك تهدى ما دعاك ولي مع تسليمي من الأزل ينتهي حتى إلى الأبد يا إمام الرسل ويا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ليس كالمختار في البشر فهو ملء السمع والبصر نوره كالشمس والقمر أنقذ الدنيا من الظلم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله ومعتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أرقات شوء من أولياء ذو سلطان سلام أورق أمة شرقة أنبياء سيد المرسلين ذو ختم سلام أورق أمة شرقة الله سلم محبوب حق بك سورة سلام أورا أمة شرقة الججوج حفلقان مخلوقات شعر فصل
أورا أمة شلرقتا صيرت نظام كاملة وكرامات شو بحر صلى صلى أورا أمة شلرقتا عشكر ساتل من أصل أسرار زول بيت إرهان صلى صلى أورا أمة شلرقتا لحق لما شل أول أمور زول بيبيكي صلى صلى أورا أمة شلرقتا أنبياء الرسول المسبب شل تكثر صلى صلى أورا أمة شلرقتا أهل الكبائر زي شفاعة هارولي صلى صلى أورا أمة شلرقتا الله صلى خزينة خلقتي بيتك أمة شلرقتا رحمن شاخو لبسحاب سالكين زو مطلوب صلى صلى أورا أمة شلرقتا أهوال الخيات أمانة دودي بوغي صف أورا أمة شلرقتا أبدي يبرق شلرخ الدود تنشلي وصلى صلى أورا أمة شلرقتا لواء الحمد قدسي وكوثر حوزة الملك صلى صلى أورا أمة شلرقتا مقام المحمود في قدهاب رو مختار صلى صلى أورا أمة شلرقتا أمني جرء الكاية كانت تورا نور الله صلى صلى أورا أمة شلرقتا الله صلى دين الدين أحارا سيف الله صلى صلى أورا أمة شلرقتا أهل تصوف شل صدور الأقوال غلب صلى صلى أورا أمة شلرقتا إرشادات سلسلة سيغت نيجي حبورا وصلى صلى أورا أمة شلرقتا الله استيئون منوخ من تزير ريت أرى وصلى صلى أورا أمة شلرقتا إزقيني ثيرا شرا وبيت إرهانا سيشكرو كامل بأدب كزيغو نرقوعي چونيگي هزدئيني كارها بولي وقوم شكرا تنقودي قودي يبدأ الله بقودي نشل وسيات سازي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلى صلى في الله خلق شلق خيريا ودر حبيب أحمد دام اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه
وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهر على رسول الله وآله الأطهر. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهر على رسول الله وآله الأطهر. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهر على رسول الله وآله الأطهر. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهر على رسول الله وآله الأطهر. بسم الله الرحمن الرحيم. طريقة الويردو سالك استمالشيزي حبيبس إذن تلورو مأذون وقوديو مشايخ زبيرقون أقطابز قبول هون أقرانت لنويشرو مرشد وقوديو مشرق مغرب الدئون طلب هويزي كارو هداية وقترازي دليل وقوديو داغستان إقليم اللي عدب نور بوغيو قطبانيات حق لرو حليم وقوديو حقيقتكم معرفت كامل هبون تبارو كمال زود سوق خان استارو قوديو أمر نهي تباليو أهل سنة تقولوا سادات هزو مشترك شيخ قوديو شفيع سنوخ كذا توفيق تورال شيء توجه الهرولو هادي قوديو هسو مشرب الدسه كذا وقترسه بيتلين أمر بوجيو أمين قوديو الله استوريت أرالت أهاي استراچينه مسهد المعراج لولو علمو قوديو عقبة التطولو لطائف القجالو چاغو خارو راك ازو تخدرو قوديو خالق است عگرتي عبدست عصبي شيدو هورقوچون نوخ مالولو واسيتو قوديو رسول سوبرتسينب نوخ كورو مريدسته ما الحياة چخولو ميزابو قوديو مناخت اعميرال توبيل ديت امولو أهاي سو إرس شارو واريسو قوديو دنيا الأخيرة تلو خزينة كودو بوغيو خلق أشلو خريسو معينو قوديو دارو الفناء الدسا فايدا بو سبوت لراس فايزد ألب هبولي بحرو قوديو دين أشلو أمور زوت إشكال كارباك ألدا
ركشرب فتفتلو مفتي وجو كوديو فقهاء الحيران سؤال جوابون جاهل عالم هولو عقيل وجو كوديو علمي الأحكام زوت صريح براعي بيتون عالم كانت إزولو كامل وجو كوديو هب كلمة التوحيد تائبنا زيد الله دين إسلام تلكو الجنة راهو لبكو الله سو خزينة خلق لبو جب سيغات بيت أبي شهادات شهران خويك چوبو گوشو لب الله شايتو لبو سيچ اوگو موسى دي شيف أنا الله هس طوبان هداية اللو غفودو يراهو لي صبرتهم بيخ قلبي بباچينا عن چايان اتلدي أمرو الله هس هبون هجو دنيا الأخرى يلدا خزينة شلون خليق أصهورا وهدية الله هب علام بخرا ورسول استسا روخيل شولاريوچي چارميليش دورك ربيع الأول جي هالباج أنين هبه هدول دورغو تصورق رقب تصورق خيل روخيل أسانت أريج أوغو سون هج اب چراق ثون نتلق خشاراو شفيعه بولتوقه أحن تيقوريش الله رحمن اسكيه بالهوراو هوريخ سولي مجلس راج أتونيزين علويات سفلية مخلوق قتلدا
توتر برخرا وخير خلق الله قبا خنا عن بقت أدبل بعدين عسر بي أنا عن أتوني وغو تولغو دنيا الله العقل زبزده علوم زول أسرول رسول وطنا هسوق خرشت أرب قرآن كريم كلام الله بكين تصديق هبنا موسى توراة الكين عيسى الإنجيل أحمد الخيرة باخشون بكين جو باخشون داندت شرال معاني دالجي عذرت أمن هنجي عذر قولنا على خول شانا جندي سلام خورسته صلاة بيت أني دور قيمتش خليب قدير استرزت العقل هوراو هسو مولد أحي دوي زحمتونيش زبرت رتل أهل جندي عشقاو عرش رحمن الله تصر جندير قراو مجيب مجابون أجير جبير أحواج أنوين هدواتني هبيت الصدق أروسه بخلاب خار الأمومز روح خال أمومز روح روخزي رك أرى إخوان الأحي للال أحمد هورب خوك أدو هبيزي بيتشانتي أحيزي حسرة مولد حبيب وطلرزو رك الشوتشيزي باتشيني تزي كروزوب غالدو غفل ترى رك الرج إزاريزي راج السكازي عن صلاة كبيتون سيد المرسلين وخزويزين روح خليل قلت دل قبول هريان هي وسيط أتنكون دعاها بزين دعاء قبول أزول قبض نغورد قدرة الله نجيج إزاري نفس دا كل برال أكبر أزول بركات شويل دسا محروم هروجي اللهم آمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم ومؤمن يسوع شخت زحالتك تلاقي حق برقا برهاقي بطول برق القاقي باتيني يا الزاهرة انت بتأساقي إسلام نخ كويزي كامل بتوفيق تلاقي توبو يضير سيني عيسينا بعيل كانت آقي علمو يلدت أدجيزي طالبينا لطلوهاقي طريقة أهلو ياتي نتيجة حصلتاقي حلال برزق تلاقي رقال دا بركة تلاقي بركة هجيب معيشات
هبيزت أموجي هداية تلونوخا بها يلثون تلوهاجي فيك أمشينا بها بيزي شولي يمساخ تليتليجي سماوية الأرزية بلا هزدا ساتونون بيت إرهان الله صول نظرة الداخوت أجيم أبدي بروقاتي قد أزع قلوقتلون عادة زيها بوليب لغثي رخينا بيجي لغثي يطلول كتوغيتان بيت إرهان جيتوهامون توغيدا زي حلوليب حاليكتي تلوعاقي حق معبود واتيجيل جاقو خرال عدمال جاقو ثراك القيون إسلام الديرا جاقي إسلام ثول قيمة ثان قرآن ثول أدب ثان أهل قبلة اجتماع برتين ثاقي عمره يطول معنا ثان علمه يطول بهيدا ثان فيما المزرعة بزدا متصاري تاقي إمام زباز البركات إقليم الداخو تاقي أقطب زول بلاهي شيوو استشاقي دنري خرال قوم زي قدرة ثول الله قهر يثول طلطابون عدل نظامها بيجي زودي بوغيب طريقون صبرش تايجي يا الله تربتنا وطهادي طلقو حوائج جزدي دنيا طور بمطو صكوت ما دبوغي طلقو رسحا مراب صلي يا ربي رثت يكون مالك سبا ذهب لم دائما تسبح ريكون تسبيح ذو خير ياب سبحان الله غيركون رسول أهل يلدا الله خير سلام الجنة رجون وزرار صانا بازول سردالگin qoyalrikon qoya sardaz da janir sa'tal minu talrikon rasulgun ahlo yalda Allah khigi dur salam halqalda din makhara dur ilchi zabirikon izdat arqayha borab Dolgo dur kalam rikon Kinab godan de qarab Qur'an athul harf rikon Rasulgun ahlo yaladan Allah tegi dur salam حرف الدا حرك ريكون حرك المعنى ريكون معنى خراب ريكون راعي ريكون أكل دندي هارورا العلماء الريكون رسول أهل يلدا الله خيجي در سلام علماء الأحرام الله درقود سرريكون قلدي سروح إنعان السرحو كل ريكون حيث ربادت ريكون بقر بقال ريكون رسول أهل يلدا الله تيجي در سلام رزق رضاك صالون تكثر عالم ريكون علي مستويت أرام
dolgo jahil avrikon helkina zego khara dur daraja birikon rasulgon ahlo yalada Allah tege dur salam amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah qabu habibet irhan الحمد يا الله إسلام الداراتي دال أستغفر من الذي أحرى أمرك زينه دين بقوتك أتاي قودي يلا نعمة زول خبر جنت بيتوني خلها بي عدم النوجد غراعيزي نظم يلدى أحوليب حق بسلسلة يثل حراءة نقداني ترأى ورقسي آمين الله جبريل توجه بني لا توجه ثم معنا جاكو يبرك الدسان راك الدي جذبت ريخون ظلمات لنا خيروسي رسول الله سور الدي صدق كن صادق شويدا صدق يثل علامات هيني بكي زاهر ثيدال هبر خسار بتواجه تلقن هابون ذكرقون هابوني لا تهياس صديق صلراك لدي صاحب الفيوزات رئيس الملاميات وهو خير البشر بعد كل الأنبياء أبو بكر أصحاب سطوت سبك وجت أموراب بشن خيري يبتاريق نقشو بندي يببوغو دون الله سدي شويزي بشن بها يبتاريق تاها يسدي من خيان علي تهراني لا هب ساعات جبرائيل وحي بصن شاني لا فاعلم أنه أبون آية صلاني لا آمين الله قنطها تتدير ساني لا مربع الدا قعود يسقوها بني لا إله إلا راك أودي تلقنها بون علي دي من خيلان
قاتيجي هابوني لا هبهاري يلداري قون راك أرضي تلقين هابون رسول صنفيو إثبات علي دي من خاني لا دندار الحكمة لان علي بابوه إلان هبت سرجن دي أحرام بحروه ووكاني لا هبت طريقة تتلقي راكي بوغين أخذ بيت سنها بولي مشهور بخبر بوغو شازيلي أبو رب نسبة الله عليتا تلوجت أمون بيبي خراب طول لغو طريقة لها زلفور على رغو هبكي يبقو طريقة العونوغي هلغون تصدق بوغيلان برتين بخبر بوغو جامع الأصول لدى أصحاب زبزدا غركان أبو بكر قن عليل باتيني بخلفات خلق خير خلتانا خيراتي يا تتوك أبكي يبقى طريقة تقرب فيزات العور علامات شخنا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبدية بصلاة سلامة الله خلقات لغو خيرية در حبيب أحمدنا اللهم صل وسلم وبارك عليه. أورب صلى الله عليه وسلم خاخز حليمة قيقي مدينة دي أرخلو إمن عبد الله كيخون إبل الدا أورهيوغو أحمد بستل خود أنا أبو الله أبو رو حبيب السل إم علاس جيوهون روخ البيتسون وراوش كي ترقنا سنجي عربي يزول عادات بكلمبوك أنا خمير هبورا ميخاك خاخز چدق قولي قبل تخم بات آياي مرزيعت كي اللهون هي رزيا مخيك قد إقايقي هبولي قدير سراقا كان خلق أدخايزي هبون هذا محمد بن عبد الله أحنا هسي كيرنك أوراكي كتاك بروخ الأبون أخاخيزي هفشاركي سعادت كباركنا بيت إرهن الله هستي حنج أزهاري هبونا هيو محمد خيخيزي نجي إذنك إيلان راك ألدبو قبشينا وخيك أبدوك أم نعمات كون أهاي خدمتك نيش حدور الرجلان نجيت سدنيا لخول مشرقكم مغرب الدي نجيت سدنيا لخول مشرقكم مغرب الدي شويزي هاون خيخيلين قحنك أزجهارنا هذه تربيتك مستحق النجروجين نجيت سخيخيلان ملاك سبيجش أنا كيناز دقو قديرس قد أجريت ذلك
على يد حليمة سعدية أبونا أحمد الرختل إبل حليمتك إمبيتسون خول هزل قد إزابون قدير أسبيان كونا حليمتي واسهون أنك أسردقو أنا دهب قدر قروني خنازي جوي خوشوش كاراندارخ هج أغو واسكي يزي قوك أنا واج أنمك اكتوشياس حليمتي الكوركونا راح عنقا حبات أداب هتصو عنجب هو إناب عرول رعال دياتشون هقيلا أبونا هني سخين هقنا رقق اشت أسا أنا دون خلاريش دوديان رجل هدك أخانا خلارين جواب هبون شيو دايو قويان كانا شيو منين هقيل رجل جواب قونا دوتسا شباب حالكوك الحمد لله أبون الله السي هبولي ريتس بوغيلان بيتسانا تسنجي دويماك خيال دا عدئي دبرزق بوغين بوسي خيخكو آيلان روخي لكي باركنا هابدورغو شأنو حلقي باكو تيان مكنا مكيدا سحليمات هفسعتك يهنا هقرب عركي نيجي كاراندا رخباتنا كينا نيجي روتشابز عجائب خي هابونا هلدا خدوي عالخودي عرشين خيت ألف هابون روتشابز القوق أغون حليمات كياقنا أولا قلدروك أغو ويخولارو چياسول روتشابز دارا عرب هرك أحم باجأنا هاونا ماك خيال دا بركات هرزايا واز هيو خاخيز الشارخي قدابرو خيلبو گيلان رو قوريت أدروسنا روسابز دي بيتسنا بركات بوغي واسستي كيناز بوغو قصخونا ماك خيال دا جال أنا أنسقو چجويك أنا إلغون صدق حماغون حليمت كياقنا حموز دا غورك بيشونغو هب حلق أبوك إناك قافلة يالدا سنجي نقي كوليك أنا وك إنش إباك ألدا سنسوچي وكون واج أنا نقي كيزي چوغيان حما يالدك أبونا حبيب سون مرزيعت مكخيال دي خيخ شويزي خيخي دوتسا هبيان هب أمروغي هبونا هل مخيغي نقهتون حمد سبك أنس أنا حليمت مغلدقون شو عدم بكان قنا روتشابي رازعت إخون مكخيال دخوادنا محمد حبيب الله كيناز نقهج أنا نقه إمنغو هج أبستال يتيم استسان خير قش شويلاري لان شيخ فكرو هبونا بچهد العدم از مسكينة يجن أبون مرزيعت خونيخ هايزي حليمت كيوك إجو حليمت خود إزعان كينالغو جروت شابي خاخيزي خيمالغشون مراد الدراقنا مراد جت أبايج أقود أديوس سنة زحمكون حليمت رازعت إخون سرسدوليك أنا عبد المطلب دانج أن رازع جوهج إش أبون هستي حليمت تساهق أبق إهبونا هس يتيم وجين أبون رجشبت صغرق تراو غلام وجيلان أبون حق أبراعي بيتسنا حليمت أق يوخنا عمر جرازيخنا عبد المطلب تسا دورت أرشبان هيق أنا سعدية زول حليمة توني جيلان بيتسنا سنجي عبد المطلب جيجو جرازيخنا سعيدة وحليمة إياب جراعي يكوك عز الأبد بجيلان روخ خليدك أخنا إيازوغو راقها كان راعي تصادق خانا سنجياتشون حليمة رقوكو هنايونا رازع جندويخ خانا هايبات واسواتنا هسوق كرين الدات آد كورجي خون يالهنا هيمولاغو حبيبس يبغو بربراهنا بيرز دا سنباك خرم نورخ دونال غونغنا كورانا باب كرين كون حبيب خاخيزونا خدوب كي عباب كيدال هلدي انكار هبونا انغو خال هبون بيخي حبيبسو كرامات كاران دا جيوك اغو عمالا خريت اقلي راخ دالوات زمرات هوك ان هسوك رشاكي هبي هب معجزة عنهج ايش رازيع سحاقك هادي نوع حبيب الصول أمة خونيك روغي خول أمرو يلدا نقريك خون بيت إذن هست الصلاة مولاي صالي وسالم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صالي وسالم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبدي بصلاة السلام خي الله خلق أخوغو خيريو دور حبيب أحمد دام حبيب الله شويك الشكر جهبولغو هيو كودوغون حليمت حمايل داريك أنا حبيب اس كعبة يلدي همير جبوس نبون بيت إرهن الله سيك هبس أسجده هبونا هلدس خدو حما حساب خون ليبل خنا ليبل أي غير عاد سبب كنا بلاهن رود شابت عجائب كي هبونا هبس حكمت بوغيلان تماشكن خود أنا هزدي خون بوسن حما فساحت غوك أكنا أنتن في غفلة عني لن أبنا على زهري راكب البراق هج إش أبن جحن بوخن حمايك حكمة زي بيتسنا
هزول حملنا خاتون حليمة سي أنا حبيب السنوخ كور النصراني الراتنا رورتون أسكور رجون أحمد قرالهنا هلي دو مطلوب آبون جازخي والهبونا ومحمد أن أبون حليمة إدنا حبيب أسكيب غبير زودوبوس سينابونا زودوسن عدب ريشت أن قوة تبت أباج أنا كي قوية وغو كفورشي رقوعدين كلوهنا روسس حليمة دي هواس سوق أدياب شأن حلبي خليشن تماشكم أبونا هب حلال دا حليمة حبيب غن رقويشنا حبيب السول بركات عركنت أدي شاخنا عيازل رخصيك أنا معيشة بيرتين خنا عدم الحيران كرب حل روق أكو كلوهنا حبيب خاخز الشارع سعدي يزل حليمات سعادتك سيرون كون رحمتك كترخنا رحمنا صل محبوب جيعون وجهني وكلوهنا علخ خيخ أبني تسبي سبك بوسنا سوقيك موت بروعان موت خعيل بروعان ركيد السروهن دي قدو كليوك أنا إيجو خعيلت أبيدال هيوغي وشون حليمات شكول إبلك وقي زيارة هبون أنا أحمد دا سنجندي شارع بركتك كل شكر هبون رزيكون أمينتي بيتسنا ما خيال دوك أراو وباء شوال دحين قون حليمة واسكون صدق خيكو نقيت أنا هلدا نقيب صنق صاحب رسول الله صدق أكبر عتيق أبو بكر هونا انقصون دي عمرو حبيب الصلباخين دال جندير رخت الواتسزول إبيل الدز إخنا دور بركة الدخون الله سنكيك قرب عيالكن مرعيال دا هلركن بيتنا هلكن صدق ريق هذه جيوغويت شيهارنا نقيب قويا كردال قلوغلون قجأنا قوئني عن حليمة سوخج العنيك أنا بقاني المخشون خدوي نختي داندي يقنا دنيا العالم قوان غرب نور كل شراق عدين ريقين قن حبيبي خون حليمة أقيو خنا حمزة أبون تساربو جيف جندر قواس استخون واتسسول شبكانا ينهيق أبقي هبونا قريشيا واتسسول ريخار المعجزة حمزة تتسوتكون إبيلا خيريت سنا أحجار الجن أشجار وحوش الجن طيور تولز جوهسي السلام قولا أن أبونا راك الله أد شبك الحد إجن سخونيجي حد كربك خير بيجون عرشينكي جبيتنا عيه قزي أراكل خيم غويلت إنادسان تأدي بخون باج أنين هبجي بيان هبونا هدين قصوك قلاق جاني رجال كوهندال داندي بورتون سيدالا بغلبات باج إنبيتنا تنجي محمد دا برجين درشون خدوسا هستا بسبيجي باج أن بيجونش أنين أبونا السلام عليك يا محمد أبون فسيح مات اللهكم سلام كي بيتنا تنجي أسكوبيجي أن غلبت أكل عنزوني باخكو يبك أخيها من شورانينجي أبونا أدب تيجين دستكون نيشرا بحساب الله باقونت أديقون غلبت أدبسنجي بيتنا تنجي أكتم هذا عن أهلك يا بني أبون غلبت أخانين أدبا ينجي أنا هادينا وحبيب الصول أمة كوني كروغي كول أمر يلدنا خيكم بيت إذن هست الصلاة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبدي بصلاة سلامك الله خلق أخلق خيريا ودر حبيب أحمد دام رخصرب انقصني العمر يكفوك أقو عيالكم أولا خلدك ملازوك أنا خبقو ملائك وج أنجند السرن كوهنا خبسو قدسويا وچكسون أرهيوكنا أرهمس قد إباقون عزدت أقشورنا عازو عن بس أذهبون بك أقهجاني بكنا كي أبلي ملائكس كربهن رك بقنا رك ألدسنج عرب نقطنا خبرخنا نورك المهرج أنا بس أذهبون شورنا الله صل بخكو العلوم الجنرت أنا نبوتك النور الكرين قوان غزبنا قوان غرب شرق عدين جاني سوات أخنا جيبوك أربك الدرك فرخت هبونا أخير السيو ملايكس شيخ الدا كربقنا شيخ سورب رغونا كل خالب أسر خود إجو خليق أصل قدرتك جراحة أبيت أنا قريشي واتسسي هاوغي هاكانيلان كربش نبي تين زمرت أقورتنا روسكن صدق حليمة أحد يقرأ عدين حبيب سو حلت إخون خيخكو قد إكلوهنا هرمال كرجبت أكون أهاجين دواتنا دويكلو هرب شيب أبوني خخوشنك أكنا خبقو ملائك واج أنجين دي هاون شناب
هادي هادين كانيلان حبيبس كبيتسنا حبيبس زرال كون عيب شويل دحين كون حليمة الروسس لوريك الحلقيت أعنا تأدوسون إبيلا كوك شويزي هاوم خيك إلان كيال قد صدق أرغن حكمه الدق قد أنا حبيب وات أخيال دي كرنجي بيجو لغو بو حرم عيكل عربي رزقيت أولغو بركات عميروت أها هالي درغو واس أبون وچون حليمة سا أمينة قيقنا أحمد الكرين سون راق أنقنو خاك چورنا أنقاخوغو سبي سون عربوك أنا أنسكو سون الدي شويدال كي أبيزي چورنا بلوغ الدي شون خدو رز أكل كامل كنا خاب أبيلي وحيو قن جبريل شويدال چورنا جندي هابو رواحيو باتش زي حلق وياكي معراج خل سردو راق قوة الدج ازي خود إدال أمو أيمن أبو راي إنسو إرساك الشراي غراواش صدق هيك أن حزينة خون هيك جون هيك واتشون حبيب الله قداب إنسو قيقنا ميك قصون تقبازي عن قداب إنسو قوك أنا قداب إمن خون خدو إم على السقيقنا أمانة هون حبيب إم على استطاعت وخون وسيات كيبوك أنا قداب إنسو هبوراب واتسا سواس قدوشون أبوت علي وخنا خيرا هون حبيب جين سخيخنا حبيب سول بركات رق بگیرشت أنا رق أكل معيشت كي عمر قلت كهنا هيوغون صدق كنايدال كنده هبوغو نيجي بركات عمر كي خزان قعرت قلان أحمد الشأن حلقان هيوغون أرغن قرني أبوت علي بإم علاس شبغو هبولارو أن شامخول الكايل دي حبيبون صدق واتشون صونو خاك أبوت علي بدارم بازارك أنا أنت إلك إيابغو صون رسول صلبوك أنا بسرايل دي جال شويدال كاشيشة سريخنا نصران يبدين كل علم جندي الشارع عيسى إنجيل تسألو ليو تسأر بحيرا بوك أنا واجون هواس كيسيان أبونت إخول دي زكوهنا نجرت أخذ جانب بتسنجين دير باتوليو آخر زمان يقول أورك هوجمش أنا أورك هواس هوك إندو دكين خالب أبون أبوت علي بستخون هيك أرزق كوهنا نوش هنر عقار خدال قماج هيك قويت كن روح سجدة يلدج أنيلان بحيرة سأبونا أورك قوري وصل هادنا معجزة الزهير خلارين أبون بيان جنس هبونا بهنا لقد هر قبج أرى مهربي خنا نبي الله قريستا بقنارين أبونا أدب حرمت هبونا هبول خلق أحنا حبيب ورنا بزدا أسقو قطنوك أنا أحزجي ويت أنا حبيب خاندي واج أنا واجوني خلج أرى خل نقول رعدوك أنا نك أخرعد هبولي عدم أزدبي خنا هواس سلطوشا نبوغيلان غرغدنا رومازل أنك ومعلون حبيب أزي ورتنا حالي كشيشكي كهون كشكي خيكي نقش أنا كشيشة سياهودة زل زرال الدسن حنقون حبيب جواجون خيخكود أدرسين مكنا نقيب سونك حبيب يمن الديجو أنا إم عزبي زبير عباس الهلماخيقون يلدا خدو أنت إلا ميك أبيل سونكول أبو بكر قون صدق سوغي شمال ديكنا سو كشيش دان ديواج أن الله سلطس أرباقون نقص زمان خل رسول هوا سوغن هدنا هلدا خون رسول سول رسالة قبول هبون إسلام الدي تقصي أبو بكر وجهنا أبوت أليب إمعالقون قراش يزدهر قولش رقصون الدي حبيب الله حبيب سوك هميزي مثالكم جبوك أنا بوتس إمالقي عميراي عقلقي خي كميلاي قرايش يزده غرقو جندير قدر برخراي خويلي دل خديجة رسول صل بركات خان بازارقون شامل دي ويت إيلان هردنا أبوت ألي برازيل هون حبيب سوكوندان جوان حكم بيت إزهابون خديجة يوخنا درام بازار الدات أد بيت إرخون حبيب تانا حبيب تسونا ينت أدقان ما يسارت كيويت أنا سوق البصريال ديشون تهوت الرعادوك جنا نستور أبون تسربوجي وراهيب استريخنا ما يسارت راهيب استا هرقوركوجي خاليوك أن غويت الدغورك جرواس شيكولي وانهقنا مكة حرام الدسان قريش يوغيلان شامخول راهيب سيد أقب جواب هبونا جيجي هاب غوت الرعادوك أوراكون هيج إبشي شيج إن ما يسارتي ده هدون راهيب أخنا رسول استا أسقو أن راهيب اس خل هبونا هسوك نبوة كل علامة الريخنا سو علامة خط أنين هبجي بخزبيان بهنا لقدوج عرب مهر الدواخنا
مهر نبوتكل كنج ألب نور بخدال كينبغو خانيلان حبيب ريت أقهونا أخذ بتسمبوغي آخر زمان يخول أورق من وجلان نوخجين سحبونا هابغوت أك ديدا خدو أورق غوري عدان عيسى سچزه هيچ إن أبورب جبيتنا چزه وجن أورق صفات رهيبس كينوغو حبيب سكرتنا هدينا وحبيب الصول أمة خنيك روجي كل أمر يلدا نخرك بيت إذن هست الصلاة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هنج خيري وحبيب بزر الدي وصنا سلعات قيقات إباقون درمي دباي بيخنا درميك حبيب الصول قن چيا الصول چويا الصول اختلاف كون هسيا حبيب الصول راتس أكيد هيبوك أنا راتس أكيد الله بهابون هفچياس حبيب استي لا تكين عزايل دكون هدي إلان أبونا هزدا كون دون كيداغو هديج إلان حبيبس جان قد أراب جواب كون هسوك أمز قد أنا القول قولك يان حبيب جريد أقهون هواس أورق وجين دين الدكون هدنا نجرت أخذ جاني وجندي ريتس هبورا رسول هوجو أبون هسكن وكي هبونا درم بزن بيت أنا عمر وخير شنا عقل نقعد أولاري برتسنا بسفر كنا ما يسهرت حيران كنا حبيب استك أكناك إقوغو نخلد جيو شمال دي شوي بيت سنا صحونيك نخلد خير هنجي عدناب خديجة كيج إلان ما يسهرت مقول كنا ما يسهرت دا حبيب كتاكال دا ويج أنا كنام نيجي إشهاكوك إسيموت إلكنا سفرك البيبكي أخيرا للشيزعان ريخ كرال علامة از ميسارت عجيز خنا محمد حبيب الله كي وخون سيرانيجي هستا صدق خوادوليب نقول فرشابوك أنا نقول سرعات هبون بقول بوحيال دسان حبيب تسوني لوك إن كناز داغو بيخنا كرامة هزول راقك عمير وجود أتهنا تقولابغو هانيب قايزي قلميل هنرغي عجوان هاتسوت سا ريتسون تقورال هاتسوت سا روتسون تقورال نايازول مثال دا رسولك مسهرت كيرو قريت أدرسنا دولشون روح خالدا سليمان البعدين إنسل رسول عالي قافلة عقر خنا قافلة شامل دستان بجوني رق خالي خون يالهون خل هبولي خديجة كيك أنا رق جيم بيرال نخار خون سوغي دب جوري خون تون رسول وجه انگوروني أرغل جندي بوك انجو أورغس مسهرت روح خل بيتسنويت أنا خديجة الريك إكا أرغل نقبوسنا ردال باكم بجوني باق عدنا قافلة قاديكاك العجل دي مكايل دي وكوهنا محمد حبيب السيبا قول رعادر حبيزي هستيت أسن خوادو لبك إيقو ملايكوك أنا كيوغو جي ملايك يالهن خل هبولي خديجة البيرز دا أسكو عدن ويخنا أحمد دا سنيوخون خديجة كبرايك بخربه معجزات ميسارتي بيتسنا ميسارتي سديدا دائم غوهي بخولا بوكانيلان شامل دا كاربشنا بيتسنا بيتسنا راعي ربغي بيرز دا بخربغي كينبغو دان دي بوسون خديجة الأرغنا أوركم ويتقولي وشيرك الدواتني هاو محمد هوجين رك حكم قد أنا رحمن أصحابي وقته كل رك الدخونا هب على ما كل سر رسخن بوقنا نفيسة بنت منبه أسقي عجر هيونا هلدا جندر جبوجي مراد جت سبيكونا مراد جبوسم بخو حبيب السقيت أنا حبيب السرق الدا بوجي بخيان أدقنا أديك أن نفيسة حبيبكم جرجدنا دور قزان روق هبزي قسكو هيج الشيق أنا هكي جواب هبون جندير رسوق كبيتون رسول نفيسة دي صبر يلدك أخنا صدق مهاريا كي بوتس إمال دير هيج إلان بوجب أحوال حالك البيان هكي أنا نصب جندير باتس أداي بوتس إمال عميراي عقل خيجي كاميلاي تسمون وغوني علي عدن يجن ياتشيني بوك إلريشتوي أبون أحمد لريك إكبوجب خيزت الله بهمنا هي عدن قشي أبون شفيع السؤال كنا سيدة قريشي خديجة أبونا خديجة ياتشينال دا حبيب أقرزي خنا نافسة كي روخة للخبر كنت أديوسنا خدو إمعال زباز دي أورغس بيتسنا إلجيت أغورزي كن خطبات هالدراق خنا خديجة الإنسوات أسد العمر خديجة خدي كن جنين عمرو عقد هبونا
ورقد بن نفلات ورقد بن نوفال خديجتي واتسحل عقدو نكاح دغورك هيوغي عخل هونا كي قوغو دينار مسيد مهاري دايك هنا يا خناني انق نسكو درهم عرض بوك انا امعال ابوت علي بالبوتس ودسن هبك هنا واسحد حبيب الله روق دي وسينونا رسول الله سيأتشن سيدة قريش كيغو يسيري ندي أريكي هيك أنا كيقوغو سوني العمر تبايدالين أبني أمهات المؤمنين خديجة الكهنة خديجة كبرى قندان دي كل العجل دا قولشوغو سون عمرو حبيب السبوك أنا حبيب الله سيهك أنكو كمال هارونا إن شاء الله كوغي رخصي خدو باجنا هدينا حبيب السول أمت خنك روغيكول أمر يلدا نقريكون بإذن هستي الصلاة مولاي سال وسالم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي سال وسالم دائما أبدا على حبيبك كلهم دائما آخر خير يودر حبيب أحمد دا أمين الله يا الله أمين الله يا الله أمين الله يا الله قبول حبيبي إرهن
الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان في كل شيء قد كان لصنعه ذا محكم التنزيل خير بيان قد عم أرجاء الفضاء بآيه انظر ترى ما لا يصفه لساني هذه السماء تزينت بكواكب لجمالها رفعت بلا أركان والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما نعت من بلدان هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان وإذا السماء تشققت من هول ما وعد الإله بآخر الأزمان والأرض غير الأرض هذا يومها وجبالها نصفت أمام عياني وتفاجرت فيها البحار بأمره هذا ووصف الوعد بالقرآن والكل من بعد الممات مرادهم نحو الإله الواحد ديان الحمد لله الحمد بناني طول ما حمدا شرخ رشتوني رب العالمين سنها بدا سماوي يبلطف تدرشتوني الرحمن الرحيم حلي هبني قرح رحمن سوء رحمة الطلي إياك نعبد عبادة دوي كرباقيها بيان هارجاناني دوي حاجات بالي ودنقي وقيلان رحمنا سجوا دوي هبولي اهدنا بترهان جتوريتيان بتراب نخدقيت طلب هبوني دون هادي وقيلا رحمنا لجوان رحمتك نخدم طويت لي وربو سمشكي كاكيلا بدولا بنهج الرسالة بكباتولارين ورمون بكوغي هبدوني الله
جانبگو هبگیتون مرقو نمین بیکی زیر و تلقاب سورا رب مسرو ایتلوحی سبها بوریتی تردارای قوته القلب أقبو خيل بتشوف روح ويثو ناقوت سيبي زبي منجاني ويقولي مراتو قنداثو حسابها بنهاري دوسا من نبي دوسا خي بالخلق وقرب رسول فكرها بنويقاتا ما خب بصنو حدودا قلقبان بصنو ويقيدا شر خالدا جمولي برخ جيبيكا وقراحة الدا تجول بمخاف منكرنا كرسول الله خيقيتاي رادت آدي وخون حلط ديندال محشر القيقون ونفسي ثاي حلط دات سويتون هابول بمخاف حلط جاوب تسي كل بثي ثاي هابو رقيباتون رقوناغو مناهل رسول سيرت قوچنگي دوی گوشارا بوتو شطر خلاغو صديرا بيگيثي عمل صليل چنگي قلبو بمسكين دوداتات مقروطي شرطي دا طالب ابدودا چنگي جوابو دودا سنبوسي تسملحتو يثو بيكي لبدودا بيتر احول بأوه هنجيقو احي نخا احول دوي فايدا كيلارو متر بوكون اللي جاقاقو ارغي عيدي عرب سفر كزيت القرين أني شاقي رجل قوقيني كاني خوك شاب بچينا دربت الرالي وهن أحن بشايف حرب حكيل رحمن استرعون قرح الهابيزي أستغفر الله توبوكي هابي أبوشين الدسارة كيف شمثون شيطان خلدا عن العمر يان عذر باشن كاثاي بيتها نسدا عمل كشتاني جيم توبوغي أساسو هاريلان هاري بيشسدا ورثون دوسا درغو أعزاء كشا أعمال زدا كوتا يلدسا كشا أعمال زدا روح ثرب شيخ كغيزي دو يقو زحمة ثولبين ثيق ألاز داهيقون هابي تربية مفصل دا بوجوغي هالب ثولبين حين قرابك ألداكو ميكاثيشي هنجيقو حدوري تخطي زيقورين محشر ألد شفيع حاجة ثولبين أحيطامي مسكين أهل الله زدي محشر ألد شفيع حاجة ثولبين أحيطامي مسكين أهل الله زدي سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيب بنايا كرام وما ذكرهم أنسنا ونور هذا الأنام سكن المقام
السلام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أسرور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحت روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام مناها عمل وعبادتها دوديرت لبوغ وصبيش سلاغ دخزي يراتت وجعني مقين وسيلة رشتادي يا حبيب الله حرم الدبوغ بعشق سنشوغو سفر بخشان درمادين الدي دي آدبت يالدات أساقي شهون هوي حبيب قبل فقير ومسكين أقودون يالدا درهم بخون هداية نور كرانديش كركن خلفاء اسمن سوق خديزي ونرقي عجيب علو خان بعمر عخودا أراو علم وصالو ليشل نختا خود أراو دور وارس زبازل أمر طوبليو أها قروح الهابي حشار وديدا حسادا زوجور زشخشوق ربراك رحمن صدي أحي سخابيلان استاقيت داقيت أساقيت سهون طريت يا أحي يا حبيب الله وشفاعة الديك وصنرا شرال شروقوري توقي يا رسول الله رحمة سنوي تارا وخلقات الله هدي هويد نقعاك الله دور إرسي لزود دور محراب بكي دلر سنؤون ريل رخايا الله براز دادي ساشي بليب دور موسى الله يالدانك خدال شمسون تشاف الله ربك خلفي دشيب دوسات الحثور بحر ما شرات أسكيني تشجوغو ميرخون طول الكوز مجاني وقدار ومدينة يسول أدبها بزيقي ونرقو عجو الجانات الآخت لك كوازي شدال شكروها بزيقي ثقوباتي شيع قلوب بلز فيدا بوسوليب مسجد النبوي مهمل قوتنا مغرب مشرق الدي شرب در فيز شلار بركات قطيعي لريش عشقني كرسك وقارب در باقول النور بسيرتك خايت بكل بهجو بكيت رقومة قبلها بوليب قصار بأهو يفاعة هريزي در حبيب سوق حسد كن شرازي شعزابي الله يسول روز بكن معوتين كارال عيون زدر خلت أساء نقيقي أدي خاريات في سفر بوفيني سباب القريق ونمردت بقي قرآن حادث الدا بسن باشرال شابو الجنات الرخل بسرال
أبو بكر صديق عمر الفاروق سلام نوجت لورا نشكوشن توجي نجر بركة الدخول سقاقير نيجي بيشا سلاسة أدروسي أساتوها يزقويا وقليج سقويا مختار دخيشن رقيد درقوه دلا يا مظهير الإسلام فتيح البلدان دساقي بياحي أوارا قصدي أنسى زرب أصحاب جنب وقراب جنات البقيع صفتها براب رسول الله صلى رقات الله هلقي جاني الروح قدر سكراب قرآن صلى الله زنو يتشرى زنورين عثمان عفان الولاد اسكيبات أكورب بقع بكراد بخوقي جوجح مؤمن زابزدا الله باقعات الحماقي هارون يزو خير جار الزائرين زيارة قبوش بركة قشون فشبشي نبتزي توفيقها بقي وحشي يا سجورة عجيقي وصول أحد ثقاية قشار وأسد سيد شهداء حزات البركات أحد بكرازي رزقي تنتقي قرآن حادث دا حقوقي قطون قلوش قصونة قشيقي قعود خباقي عضاش بردقي طبان أهل ما دها لخرشتنا براك أغدون للدات ستيبت أراوة أسائي الهجر بركة كرام بركة طالبها رجال الهضباء عيشة بالإمام دساقي قبوض آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحارب مولد خير وحبيب صوبت روتيدا فاطمة تقنا بدربوكيني عائشة ثنا بوسد أميزي تدويجي أبو بيتشا سوراسون سوچاقو قويتا بدربي أوتون وصديقني الأخير حبيب وجرى دخشنا دومالك وموت جيوجاني وثوهيني فرمان بوغيشان فاطمة يقنا نزيق قاتي مجاني وثوهيني فرمان هجيلا دودك أثالدك حبيب قورينا بدعوت زحمة رسوقيلا حبيزي سخنا عزرائيل صول جانيبي إنجي دوستا سانيچون جانيبي إنجي دوستا سانيچون نقيقو سيني بيچاس تحيقون حبيبا سيقنا فاطمة لا أبشر دور ودرياس عيسينا وقرقر خبوات شوقين إمني فقه ما كما دين الله بجوي خيجيو ما كما دين الله بجوي خيجيو بخيزي رطلقات صهبوغو جيوجاني وثوهيزي فرما بوغيشان جيوجاني وثوهيزي فرما بوغيشان هلي خاهب دلياس دومالكومات عدد رقوي كدا غوشيجيو عدد رقوي كدا غوشيجيو شوغو رقو ساقواتي وثوهيجيو والبعد زارو
Slimarachone Slimalbistaharun Ulburachone Khazabi Zanabi Juntole Domalakun Mak Bichatve Rokovi Raziyaugo Assalam alaikum ya Rasulullah Wa alaikum salam ya malakumat Di ruh bosizish mudi khwajara Duye bot lanani ruh ki bosila Duye bot lijoni ziyarata Bir hudu Jabrail ki bikhutara Hedingar gadula ki yagurukun Wajudat shanila Jabrail malak Assalamu alaikum ya Rasulullah Wa alaikum salam hudu Jabrail Fana yabdun yaltu halmauni Askovatuları halmaukuniş Bitsetso Jabrail di bugil rohe Di Allah hastasa bugi batani Mitlavgo aljangi rahrahurugo Aljanal darugil huru izabi Aljanal darugil huru izabi Rallahu shurugo mutashiyatuq Atlago zulsural malaik zari Mukhalha wurugo mutashiyatuq Hibguro Jabrail dibogir rokhir Dir ummat atlese rokhi shibogir Dir urgil bogir dir ummat bogir عقبة قريشي بكل آمون عقبة قريشي بكل آمون سيرة سلطة دارة آمون منقدور أمتك تسري تشوغو صغيرو صوزي الجنه شيلا حاجة إذنو بقود بروح بسيزي سيجيت أدثوهنا دومالكومات كاردي روح شدات شايهجي أبون خيرت إيريت أنا رسعودانا هادي عن ساقيش خابر أمك أثول تسروح بسيليك يا ملكومات دير أمة تلدسا روح ثطوعتي ابتديك ليلة يا دير بترهان رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطان ثنختا وريك ودوغي رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطان ثنختا وريك ودوغي سوسردو يتفات إيما تبصني قنيك أنا حسن بن حسيني دا هرطيت لي جنيك أنا إمن تسوي وجانا شيت لي جولي فاطمة قاسر زمن سردوين متر رزمن قبوغين رزمن ثوعن خادو صادر روح بوسي زبوغين قونو چوري چد بيجي ريت الچوري چخباتي قادي رسول رخاثان قاچن حادر بويكا هيدين تسيبيجيت أمون فاطمة يرجاني لا حسن بن حسيني دا هرطي قوياتاني لا
ونطول ببقى حلخي سنبوغو چرخو ستارك ونؤون ببوغو أرهي ببوغي بهين الراتا أما حسن قن حسين ررچي زاري زكويچو كارن ديه لقيقانا خوشن ررچي زارونا وقا حسن وحسين نجئي من أحيزي مجيتا ثوريقي قلعا يا ثوريقي شا حجرة دوقيقي أنوج خابديقي رخانوج مجيتا ثراني لا قلعا يا ثرشاني لا حجرة دوقي لا خابديري ثاني لا خابدواتاني لا علي قل هو الله وقد دام تادي رقويقي منويثان أحسيرت أنا بابي قريع موغو سيجي سبي ثنبوغي ختم سيدي لقرآن تدق قالت لكون علي تادي وقانا خيخلي هابون ثموغو رقويجي قوقانا ما حثه إثي شب شدا ثلهر زثي شب شاي زيدون قاري عرا قلهو يلدا وقرب سويدون أحلاري ودور قوي أحانين علي قاري سختنا فاتمتي قوالهون مدر قوي أحنا سوها علي متأسى دي قطع بوغو قج علي قو علي تنقوت يخيني زما شنبوغو علي بيت إرهانا حكمو شنبوغو تادي علي حبيب الله خو خدو وحيو قريش دونارين سيد سندودا بسراب هبي سراب شدودا نوثي سرئي من سيد سلطان سيوي وجانا قاجان حضور يكايان من سلطانا خعالي محكيه إنها بلا سفر ثقة جيلا نسر قاسو أهلو عرصن بوغي لنكيزي روزمانجي خيخ بيعالي خطباقي قوق وقهابي روزمان بنخادو علي دوسا يقي زيكولين دوسا قو شوري علي دوسا قو يقي علي باقي عاشل راتلدا الجان الأهل يلدا أدي وخانا علي رزمان البقوقنا شاخو لاغو بير لاغون أهدي لاغو كيرنغون كودوري عيش القيتون سيال قرد القيريتون هيثل عيسين الثيمال هيثل برزل كان ثابي ثيمال زدي أسقري ثيمال قنروك آيلان أولا خلديريت أنا نجرى سندين أبون صدا داقيروكون أدروسنا زلك عن سابي يكون لي جنياتنا شوف الخير إبل بابا لنا أبونا إبل نزي قردنا يا كاثل إبل يا شرول إبل كي الغوري كيرانا مجقي تلدي جانيري وخد دامن تادي وشاد دار قوي كاساليه جبابا شبك رب إبلاسي إبعالي دا أبو ليب أبو بكر دارعون صادق أبو بكر خادو ويسانا عودي لقو صحابا الخادر راجانا خنتنتو ينياتنا حبيبا صلفات إيمات واسيات الدارقون قوتيت بيزهابون جنسا قوشور قاجان باقي عاشل راتلنا ما در برزل كنثيان درهانا صلبوت آيان ما در خيري يو إيمين درقو يا سنيهانا مختار
خبثان خيري الخير الرجون يا شنا أنا حبيبس شني درغو برنتي ويدن هالي كونيش ويدن شيرق هجب هجب برقب درق غلارو در قاريثي شب درياز شيمن پشمن گويگي صداه بمخدا سان هلگي هانر راجونين بيت ارهانا سلقادار سيدي قوت ادي شولين دون قارده جودادا پشمن گوتانا حسابها بخامسكين درگو چرخا ثلدوسا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل شريط طلبها بزين أجر خون القياد رخر ركيني أستغفر الله تبوا الله نجسا تيان روها برا كينا القوغي بشتبي إلى رابط إرهان أساني دور شرعا سو حكم بي حقيثو للعملات منصوك إنسانيكي سالار البن خدري سكسيسون بعد الهري هاروشين المنهال هابورام عمل بيخون عذابوك إنسانيكي عسيساني دودينيش قرحة الله نجدا كاكو زعيف تلارو زكا سحطو بيت إلا تدرق الحقوق أزول حساب سبيلا حرم نفس تلارو طبو يلا دادا إحسون دودروس ركينا هرسي ما جبتون جحت إبليس نقجلا جحت يهوى مرخون هاريلا دود أمان هدايات الله أهايا حل سيكونها بيان هم أخي زمن أشوط زعيفاني جروح حاشوط سدسا صلدو ثابت إرهان دور صبا شوعت إشي عرقه جيبو قشول هالمغه جيرو قشول خواريشي مؤمن ريك منقيت وعادتنا سبها بيه طابو يا شوره خان واردها روق الله آخر زمان يسود علامات تنبقين فهو أستغفر الله شكر الحمد لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله ببيت إرهان أرغل بها سنر سنر أدي رحمات الريشان أهل روحا سعولا سيكون هابيان أوال أدي أولغر سوازو سيد هورو سرد دامات لشوك نتجلارو ملايك زابازو أوفل رجل أوفل هاروليل خاسرو سابك اورخ سولو مجلس قادول بأهلو هانرغيرو جنهل خداشوك حبيب رازي ثاني
هوجي واجوني يسوع أصحاب زابي اللي روحانية حبيب سويت أموت قادر أجوني أدعانا والله بالله نخيدا حضور ودارخ سيه ويسوع حبيب ناقه لراجاني نيتشلالدو روح البون شوق ودا أحي يسوع يا رسول سورو شواري سونو دراغا ونوچلل هم مجلس ودا يسوع سنت تارو منكر لائمل هاو هابون واجا هم مجلس ودا متر محشر ودا دوبهرا سودا قاري يارا طادي يسوع كوثرات له فيدك وثراس في داهلنا أحد وينيجي روح على برخشون شرخ على قروحون حبيب رخصول الثوب لاققنا تشوقي حمرت وداحيقون خلق خلقنيشو هوت سونو أحوليس حالي صلاة بيت واتساب هوتها يسدي ألقو على مكي رحمة خلوقي صلاة سلامتي أورا قاستا يسوع أهلو يلدا أصحاب بزدا صلاة مكي أورا قاستا عالم جندي الله بجار ورسول وخزي هاويزي هارنياتال آدم ويجينال بي نور الرجال كني وجارا والي هاري فكرامي وهم الأمينة الأرهي الصادي من واجدا دشون روغين خير الله المغزبي هير أصحاب زابي صادق راجون واجا يا رسول الله دور معجزات زول تاريخ جيتالون إيمان شواتي زي دشون روغين صديق أبو بكر قراني ساقون واجايا نهار الله دور مولد جيسالون كرما چوچيزي كيدا دايشنيلان ورقم روغينيش خطا بالوسع عمر فاروق سويقون واجايا نهار الله يا رسول الله دودا سنروخيات منهاويات بيتنها بيزنيش كويرك راهارا دوتسا غزل فقار كودو بيتورا أبو طالب الواس علي صدقكم واجايا نهار الله يا رسول الله درغو يسباتولي برازل
Аллахат халилуллах дозубайги элги кочуну тоге я Расулуллах дуру маулиди цализе данаде таразу халқа ялада хортло дуру раихидал خوش کردی خیک اشاره یا رسول الله زودی بگم سوالی کن صبرش تاگی یا الله سر بیتین او تهده گو حوا اجازده دون کن رشته‌ای تاده برکات اخباج ایندا از دوان عدد حسرو روحی کن رسول گون اهلو یلدا الله تگی دور سلام انتال گوزو بطورال ملائک سابیری کن ملائک سبازهبولک دائم بتسبیح کن تسبیح ازو خیریاب سبحان الله گیری کن رسول گون اهلو یلدا الله تگی دور سلام جاري كون صاري كون سر عادي عمري كون توبا أبو ربو طوقو عقل الكري كون العري كون عروقات رابيري كون رسول كون أهلو يلدا الله تيجي دور سلام حرور عنال دندقا براق الغول خيراشون وزرار راسان أبازو سردالغي قويل قويل سرداز دجانير سحتال منو تاريكون رسول كون أهلو يلدا الله تيجي دور سلام خلق الدادين ما ثار دورو إلشي زابيري كون إزداد أدقاي هابوراب طلقو دورو كالامري كون كينا بغودان دقاراب قرآن شلو حرفو يلدا الله تيجي دور سلام حرف لدى حرك ريكون حرك المعنى ريكون معنى قربت اكريكون تكل دراعي ريكون اكل دند هارورا لهل علماء الريكون رسول قن اهلو يلدا الله تيجي دور سلام علماء از احراب الله درگو سرریکون قلدی سروح اینی عان ازید سربحو کلریکون حدثو رب بلدتریکون و بقرب قالیریکون رسول قن اهلو یلدا الله تيجي دور سلام دوزو قارلتا خلط سالون وطوقو شارا وعالم ريكون عالم ستوي تاراو طلقو جاهل وريكون هلكي نازل قو قارله دورو دارا جابيريكون رسول قنو أهلو يلدا الله تيجي درزات كوريف شينافجو جندي علو بيج على ما شوقو هسول نختار أجارا حلقة وبه زعلو عمل هجيب قومي لان قارد هارو الله هدايات نخال عاتد هاره بترهان طريقة شتني جهري تونشريز تشونكر زمانا شول بالهال دوتسات أدهري شاگه تولگو مؤمن
زبازه ناشره الهابه دودني جولب عملاته توفيقتون توبة الناس حثون أهلوتون سير زاري إرشادتون مقام الصير زبازه الله دوسار عمرته إرشادته قوتلون كينارون نجر استار زبازه الله دوسار عمرته جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل عظيم فاغفري ذنب العظيم غريب مذنب عاب عصيان وفضل بعد إعطاء جزيل قال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا يعد فاعف عني كل ذنب وصفي كثير زاد طاعتي قليل عافني من كل داء واقضي عني حاجاتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل قل لناري يا أبرو قل يا نيلي أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور أنت حسبي أنت أنت لي نعم الوكيل ربي هب لي كنز فضلي أنت وهاب كريم أعطني ما في ضميري دلني خير الدليل هب لنا ملكا كبيرا نجينا ممن نخاف أنت يا صديق راسي تب إلى المولى الجليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدقيات عند بابك مؤمن زبازو مسكين فقير سه هرزا يلقيا كون الموت علي لازده هتلوتي محبات روحانية بحالات إهاب الموت صار برتينا وحبيبي عمر السزين رجابو سربابي بسم الله خزين بركات رحمتك شو أصوت نوجيو هست صلاة بيتون صحبتها بيزين صلاة بيت أراسي شفاع الشوليو شافيه وقتلو طلبها بيزين توقو عالماتو أمين جيدا أماني لن أحون حلو هاريزين حسيكم هرزاو رسول استكبر على سيركور الكويرال نيتلر قوت أهلقون خلخن هابيزين بسور أني أبزات هولات سيري حضور الدا
Ragichun faiz bosizin Halqaraba kutsalda ma'iyat habun Ma'naviyat suhbat kamil habizin Kamalat halqoqav hadil umami Majlis peretsin hize asqo ahizin Allah has halqa khair Shafiqun rukine jigar baqizi Aljana wa ulqara wa sahibul buraq Sidrata wa deshara wa mirajat lukham Jenal gini insaz devit ara wa rasul Ro khalil qoti dal nishqabul harim Yabi chasulu awaraga ummat khiri ya habibi haqo lebhe chonijer nizam Allah qadize zamana keshtu keda kufru emeshtu keda kinab gochul fatluhun chara qodum kunrugo choro kabat sadashe sobat